فري انكو عم دحنا مصاخي انكو عدحن صنا ابزي اب هوتيل بلانيتنا تراخينا زلنا هوتيل بلانيت كابزوم اورا زبالو هوتيلات حدا ايو اب تግራይና اب ከተማ መቀለውን መደብና ድማ አውራ ይትፈልጥ ያኺ ጽባው በጣም ደስ ይልናል እስኪ መጀመሪያ ግን ተከታተልቲ ሰላምታ ከህሞል ቀደም ጋሻይ ከቀደም ይለይ سلام تخاتلتي أورا ميديا زي أورا ميديا أيم أورا ميديا أب أورا حساباتن أب أورا حساباتن أتوكيرو استفلا لي تحسوتات نباخم زبل مدابي أبز حلفو كلمة أيقات ونكمهم استفلا لنا هي وتمكروز اللهم سبات نامس أنا كمس أنا حنا ذكري بودما بزحكم نجار كمتسن كل زلخم كابته بور إيتوتات مردة نخلينا نلما أنتي زي أبتحتي أورا ميديا كبراتن زبل حدا مدبينا حزنا لكم قريبنا زلنا كبراتن نمنيم زبل أنيحنا كنجلسوينا مسفرة نواقعنا بزقت أمزي زي أورا ميديا زي سبسكرايب بمقبار بيتسبنا خونهم انتفتيهم ما لايك قبرهم كم دمان أبخالوت نكبات صحون شير قبروهم نايلوم ما أنتي قاشا أورا ميديا جازيت إنيا فرويني قبره هوتيات بحال بزولت بحدا كنا واقع تلنا بتعامي بزوح نجارات كنا لعلينا من يا فرويني كن رينا زخنا خوينا جن جازيت إنيا فرويني قبرهوت كاب سالسايك فلي جميرة أب طبب زعابات أب طبب زعابات أب طبب زبات صحتيا دحري دما همو بممهرنت أستات عسرت سلست عمتات أب جازيت إنيا تدما أب دمت ويانا تجراي أب بيرو ركب هزبي ويدما بيرو حبريتها زبل زنبرة دحري ون أب تلفزيون تجراي بتعلى الله أب مويا جازيت إنيا كبابي إسران شمونتن عمتات زجلجلتيا سلزي فرويني درجة عدم علىك أب طبابن أب مويا جازيت أنينتن كم دما أب ممهرنت زحلفته أيام بدرجة مرتي ترينا دما بقوان سنة صحفن بديجري كم دما بخال أي ديجري بويا تماهرة أبزقوان زي تكال ميديان مللاين فرويني جبرهوت بزبل كم أب يوتيوب دما ملك أم زبل يوتيوب خفيت الله من يا فروين جبرهوت كنا وقعنا كم تفتو دما تصفى يقبر فرا اسكي كافتي ارستي كنجمرمو نايزي اب اورا ميديا تخيلنا يزلنا كبرانن زبل ناي مجمرا غاشا اخي كبرانن غازيطኛታትዩ ابز مدبزي غازيطኛታት ጥራሕ ወይ ድማ ሰውሙያ ሚዲያ ጥራሕ እዮም ክሳተፉም እዚ ምናልባት ኣብ كبرانن እንዳበሉ ዝጸንሑ ጽባው ይጣሚ አቀይ ዕድመ خلك መቸም 28 ዓመት ሰርሕት ኣለኺ ኣነ ውን ሰርሕት ኣለኹ موصافنا كبرانن ያትብል ስለዚ እዚ موصافنا ኮይኑ ዝጸንሐ كبرانن ዝብል ንምንታይ ነቲ በዓል ሞያ ዘይንህዎ ብዝብል كبرانن ኢልና ኣብዛ ተሕስቶ እዚኣ ጋዜጠኛታት ከም ድማ ሰውሙያ ሚዲያ ዝኾኑ ዝተኣናገዱላ ፍልይ ዝበለ መደቢና ጌርና እዚ ሓደ ስጉምቲ ነቲ ሞያ እዩ ኢለ ሓስብ ንመጀመርያ ጋሻይ ብምኻንኩ ድማ ብጣዕሚ ተሓጊሰ أنا ون بتعمي دسيلوني فلما كبرتي هبلي كولي دلين أورا ميديا كم شمو أورا خوين خمس أصل منهم زترات النجار يلن من ياتهم أبزي زلكم تسقاو يكون كالوتكم سموياتات زلكم تمكرو زلكم أفتمويا عمق زبالة فلتات سجاب كندي كساجرنا ويدما كنديكم نجارات كنسمعلون كنرئلون نخيل ميديا مقان زترات النجار يكونن بأولو خام أبزا حمد زي أقوان ترينا خوين الناس كبرانن እንዳበለ ዕድሜ ሙሉ ዘحلፈ ጋዜጠኛ ያው ትሽም ነባዕሉ መሊሱ ክትቀመሉ እዚ ሐሲብካ ብዙሕ ጥቅም ዘሎ ግን ከዓ ብዙሕ ክብር ዘይወሃቦ ሞያ ስለዝኾነ ጋዜጠኝነት ከምዚ ክብር መሃቡ አውራ ሚዲያ ኣነ ብጣዕሚ ደስ ይሉኒ ክብረት ይሃበልና ያው እቲ ሞያ ናይ ጋዜጠኝነት ነዊሕ ግዜ خمت زرعنا يو أبعدنا ولا هندتو زجباء كوري أيتهاون إلنا أنا نقلصوا بزح جزء مخنياتهم جازيت أجنت كفتم خلقت موياتاتون بتعمي فلي زبل نجارات اللوايم مخنياتهم حدا عدموا له مسحرة السب زراخبيو مسنا منجست أكلات زراخبي مس منجست أوزي خون أكلات زراخبيو ناي حزبنا هو تاي مثل ناي حزب هو تزبلون عمق قبلوا زفلت درجة ناي حزبي تمارا مارا أيو إلهم يجلسوا حدا مهارات نايتي جازيتنينات تقكلي جازيتنينات بيت مرتي بمعرفتي أخذت مهر نحد بعلمويا مسخات حطهم كلها
نسو زهبك حسابات نعقا تمرتيهم مس بزحت اللالي العوديو تفتن العوديو تفتن اللي بتعمل مالتيو مس بزحت اللالي اللي إخا علم من تايلا ويود عدنا خوينو كندت زدلنا نصرح له صنيحنا نصرح له لنا نبر علم عمنتاي درجه لا قدمت محورسب تغازيطኛ قديمو فليطوس نتحبرسب كنقح كمهر كزناغع انديت علامه ስለዚህ ትሞያ በጣም ዓብይ ክባር ዋጋ ዘሎ ሞያ እዩ ግን ክንዱ ንሕና ባዓልትና ጋዜጠኛታት ውን ክብር ስለዘይንህቦ ግን ያው ከምት ዝመጻና የመጽና ማለት እዩ ጽቦ ለማንቲ ካብ ጋዜጠኛ ፍሮይኒ ገብረ ህይወት ጀሚረናልና ኾነይልና አይና በጓልን ስቴት ውን ጀሚርና ዘለና ክብሪ ማሃብ በጣም ምክንያቱም ካብዛን ንነውህ ጊዜ አብ ሞያ ጋዜጠኝነት ካብ ሰርሓ ሞድማ እንደቀንስቲዮ መሰልውን ብዙሕ ነገር ካብ ሰርሓ ሓንቲ ስለዝኾንኪ ቀዳመይቲ ኮይንኪ ተመክሮኺ ከተካፍሊና አወጻለ ግን በጣም ንነውህ ዓመት አብዝ ሞያ ዚ ዘገልገሉ ጋዜጠኛታት አለው ሕዝውን አፍት ሞያ ዘለውለው ካብዝ ሞያ ወጽዮም አብ ካልኦት ዘፈራት ሰርሐለው አብ ንግዲ ዘአተየለው አወጻይ በጣም ብዙሕ ዝተበተነ በዓል ሞያ ይዘሎ بقصالነት ጋሻ ናገበርና ክንመጽናሞ ዝናይ ጋዜጠኝነት ክንምለሰይና ፍረ ቅድሚኡ ግን ክንውለ ዝግበአና ነገር ስለዘሎ እስኪ ካብ አንቶ ሀምዝ ገለጽኸው አወግዕውን ስለዚ ነገር ኸኒ ገና ካብ ሳልሳይ ክፍሊ ጀሚር ኺ ኣብ ጥበብ አቲኺ እስተዝነበረ እስኪ ነገር እንታይ ሀመይ ነው አነም ኣብ በደርግ ጊዜ ማለት እዩ ናብ ዓዲራቴ ማሃር ነራን ድሓር ሽዑ በብ ቀበሊኡ ኪነት ህፃውንትን እንደገና ቆልዑት ናይ ሳልሳይ ነራብዓይ ክፍሊ ተምሃሮ ድማ ከምዚ ኣብ ሰልፍታት ኣብ ገለ ቁምጣ ስረ ናይ ላዕሊ ቲሸርት ከምዚ ናይ ስፖርት ቆልዑ ዝኽደንዎ ተኸዲንካ ናዘመርካ ገለ ዓጃብ ኾንካ ትንቀሳቀስ ነርካ ድሓር ኣነ ኣብ ዓዲግራት 04 ዝበሃል ዝነበረ ቀበሌ ሽዑ ምስ ዝነበርና 50 ወይ 40 ንኸውን ቆልዑት ኢና ብሓደ ንስልጥን መዝሙር ንለማመድ ዝኾነ ሰልፍታት ገለ ክልን ከሎ በቃ ቅድሚት ተሰሊፍና ዘመርቲ መንጓሕቲ ኢና شعانة كفتشو جزء جميرة إياه ولا نزوم قلعت كم زحوس مرح مدرخ نجار متحواريت نجار كوينة يسرح نيرة كم داولكو قربنا بناي شامنا تشعك في تمرتي مسبس أحكون دجنا ناي كتم عديقرات كينت نيرة تحرنا في كينت كن أتو تجرنا أبزاني عديقرات كينت ياو درافي توازوازي كوينة دراما صراحيت كوينة حادث الاستعمت جلس خون صانيحهم دحريونا بوقرو مسي عسرت حدا فرقن عسرت خلتنا وقرو اتماهريو نا وقرو مسمصاخو دما قطنا بكينتنا وقرو زنبرت ياتي وقرو مسمصاخو اب كينت كوينك قصلا يدل نيره نا عسرت خلت خفلي صبوق تداليس زحشنت وخمس منياتهم طبب كل غزي نا بعلو غزي سلازدلي انا خا كبقول عي جميره تمكرس سلازنبراني كما حسب نيرا جن تجدينا تأثيرنا قليلنا شعونا وقرز خلنا نيرنا دكانسيوم يا وقفت كينت كنعتو نحد عمت نجلنز خون دما أنا أقرو كينت كوينة يا وبدرافيت بمدرخ مرحيت كوينة كسب عسرت خلت غفلي ماتريك زوسد أو أرت صنيحة مالتي دحريو عسرت خلت ماتريك مسألة النتوي نا تتاعي اسمرات تتاعي كيدة تماهرة أو بممهرنت داقل كو صنيحة مالتي ممهر كوينة ون كافت طبابا يوصاخون انا ابز تمدو كلها بيت تمرتنا مجمريا سرح يزغبر زنوركو كوميتي طايشكا مصيت كوميتي تباهيلا مصيت محتامي مالتي دحر افتا بيت تمرتي شعوب كمبيوتر يتصحف تايب رايتر تايب يغبر دحر يرابح ترابيحو بستيبلر تححزنا كبر قله غيرنا ያው ከክልተ አርሽ ገለን ሸጦ አፍት ቤት ትምርት ማለት ይና ብዙሕ ነገራት አነ ሕዘ ሓደ ጊዜ አለው ተም መጽሔታት ክሪኦም ከለኹ ሕዚ ትሕስቶም ገሊኦም ይገርመኒ ብጣዕሚ ማለት እዩ ብጣዕሚ ታይ ዓይነት ትሕስቶ ነይሮም ትዝክሪዮም ምስኪን ወና ኣብነት ኣብ እንዳተካት ስፋይ መምህር ኮይነ ኣብ ድንግለት ቀዳማይ ብርክ ቤት ትምርትና ማሃርኩም ዝነበረት መጽሔት መስያት ብል መጽሔት ካብ ታሕንቲ መጽሔት ዝነበርዋ ትሕስቶታት ይዝክር كيروس علمايو زموتور الجزء نيرو هو تحلف الجزء نيرو حركتها نام ندابو نداو يزورو خيدا نبو انترفيو جيرلهم انترفيو جيران بزعبا ناي كيروس ناي كل عنتيوت ابغزኦም شي كرار جرا مጫወቱ تزنبرات تاي عينت قول عنيرو كيروس بال انترفيو جيران الله ولا حس مسحيت له كالاي كريشرات نيران افتي قطر زتتخلا من زطحنا حدش ነገር ይነሩ ሽዑ
ያው ትግራይ በጽርግያ ዓይን ዓራት ክንገብራ ኢና ዝብል ስለ ዝነበረ ክሬሸር ማለት ታይ ማለት እዩ ታይጦም ገለመለ ዝብሉ ነገራት ሓዱ በዚ ከባቢ እንዳትካ ተስፋይ ዝተሃነፀ ሓዱሽ ቤተ ክርስቲያን ነይሩ ሓደ ውልቀ ሰብስ በይኖም ኮይኖም ነዊሕ ዓመታት ፍሒሮም ዳውን ጴጥሮስ ዝበሃል ካብ ኮውሒ ሓር ተምሃሮ ሒዝና ኸይድና ዓድኻ ፍለጥ ዝብል ዝሓመድ ክውፅኡ ካብቲ ውሽጢ ሓጊዝና ገለ ጌርና ሕዚ እውን ሲ ከምቶም ናይ ቀደም ወለድና ምስራሕ ይከኣል እዩ ምህናፅ ይከኣል እዩ ዝብል መልእኽቲ ዘለዎ ከምዚኦም ዝበሉ ነገራት ግጥምታት ልብወለዳት ናይ ዓለም ተሞክሮታት ኣብነታት ዝኾኑ ሰባት ዝሓዘ በቃ ብደንቢ ወዮ ብታይፕ ተጻሒፉ ዱፕሊኬት ዝኾነ ኮይኑ እምበር ቆንጆ ትሕዝቶታት ዘለዎም ኣብ ስንቃጥ ኣዋላ ከተማ ፍሮይኒ መምህር ዝነበሩ ኩሉ እውን ነይሩ ከምኦም ዓይነት ነገር ካፍታ ሞያ ከይወፃኹ መፅአ ድሓር 9 ዓመተ ምህረት ፀግሽ ብሓደ ኢና ናብ ድምፂ ወያነ ተወዳዲርና ሓሊፍና ኣቲና እሱ ጥራይ ኣይኮነን ዋላ ፀግሽ እውን ኣነ እውን ካልኦት ነይሮምና ንስለሽ ግደይ ብዙሓት ተሳተፍቲ ነይሮም ንሓለፎም ንርአ ብዙሓት ብደገ ኮይና ዘይንፋለጥ ግን ከዓ ናይ ድምፂ ወያነ ደንበኛታት ነርና መምህራን እኮ ኢና ካልእ ሞያ እዩ ዘለና ብደገ ድሓር ትሰብ ግን እንዳውም ናይ ድምፂ ወያነ ጋዜጠኛታት ሽሞም ይፅዋዕ ነይሩ ንሕና ቅድሚ ምእታውና ንሕና ግን ሽምና ይፅዋዕ ነይሩ ፍሮይኒ ገብረ ህይወት ካብ ከተማ ፍሮይኒ ፀጋው ታደሰ ካብዚ ስለሽ ግደይ ካብዚ ሓልፎም ንርአ ካብዚ እንዳተባሃለ ሽምና ይፅዋዕ ስለ ዝነበረ ያው ፍትሕ ሕብረተሰብ ንፍለጥ ነርና ንምባል ይከኣል እዩ ድሓር 9 ዓመተ ምህረት ያው ከምቲ ትፈልጦ ድምፂ ወያነ ኣቲና ድምፂ ወያነ ብጣዕሚ ኣነ ኩሉ ግዜ ዝገልጾ ጽቡቅ በቃ ዝተምሃር ኩሉ ሞያ ጋዜጣ ትተውህቦ እንዳተለማመድከ ዝመጻፋ ናብ ድምፂ ወያነ ከኣቲ ግን ገና ካብ ወቕሮ ይወጻኹኝ ኢኹ ኣነ ወኔ ጽቡቅ لمتى مثلك أو أورو بزح عمد سريح أخي بمهرنا تحكي أفت خبابي كتم هو رئيس راحون وقرص مع أقل مالتين كتم فرويني وأورو ما أقلوا قبلنا رقم زي لأن ممهر يقوم أمر جزاتشو قرماي لولو حزت هايدي أبزح ميداتات حزتهم منا أسي بعلم درفت كواني يقولوا سركس زلوا ناي تواصلوا حزي يوتيوب زلوا أب تيك توك للو بتعم بزحات قول عتتية قتلوا أبي توليدهم تبالتلوا وقرا يمزلوا وقرا بتعمي ناي تبب مأخلي زي كقدم جميرون أبناء أقسماوين جزيون نفلت أنا قرأت له بتعمي معول لزنا برأي حزو أنت تبب معبيل خيدو ناي خمس توات أبزع مزل على أيو إلى حسب أنا مغنياتهم ما تحيت بشعو ما تحيت أكل بيت مرت مجلا مالت بتعمي بزوحي حكي من الوقت الشعو تذكر يوم توم هارو زنا وروح زي أبعوي بوتاز وصحو هلا هو نبعل صنت له إلي حسبيه نابنت نكيروس ألم أيو أفتخبابي من باروم قال لي لكونه دحريون كم تزولك قال خبابي أنا أذكرن جن أفتها وقت قص يقوم هايله جزاتشو قرماي أنا عزيز نورنا لين بيت مرتقينا مسحت ندال نيرنا أو بزحت تمهارو يساتفو نيرم جزء نيرم بزحت ممهران يكستاي جبرو نيرم زين يبعلو صعنتو اللو إلي حسبيه كل أي نجرت خبابي بزحناي توريست مسح زخونو تاريخاوي بوتاتات مسمه اللهم تأسس الرنديو السنة يبعلو صعنتو كله إلي حسب كل أي كدمي خا عبيت ندحر هاليوم كوينو ميسألو خايو تسألو إخا سلزي تحدش ولدو تمنسي ولدو كوم عين تسألو اللو إلي إذا حسب نعمنت نايندان بوم الأكو زلو ناي مأكلون بتعمو بزحات كينتي بزحات سألتي بزحات سبت كفري ناي بعلو أستواز أو غيرو وينا حد جزء يذكري أنا حد برنامج نفط خبابك سرح كيدسي كلت بتعم زجرم من نجارات نيرم حد بتعم زجرم من نجار تعيو HIV بتعم زجنن اللو وقت زنبرة اللي جزء HIV خيد كم مرمر منم أي مسلوي نيرو بزح سبب خبابي بعلنا نفلت إبلاخا كوينا مستر خبار ما كلتف كتودي بكا نممهر نموسى بتعمي ناي بعلو كستاي نيرو تخل أين دجنا أنا أو كباب زي نبرة ناي أرت جالار نيرو أو ورو سألت بمولو مسأونتي عبيت ما خلوت سئل بك عز سرح له أورح ورحي ناي تمام مشت زي قدام المنستر ملس مستسوى دحريو حزب قربا جزي يفلطنا اللودي يلن يفلطن ورح جن ناي تمام مشت نيرو بعد كينت تأكيوم بزي مقراص ناي كينت زلو خبابي أو أيو
محور كينتي دحركنا العلن خونينا عصرت خلت ختماتات ጨንፈር ቤት ጽሕፈት ነይርዎ ካፍቶም ብጣዕሚ ጠንካራታት ዝነበሩ ናይ ጉጅለ ናይ ኪነት ዝነበሩ ከተማ ውቅሮ ሓደ እዩ ብጣዕሚ ጠንካራ ማለት እዩ አላማጣውን ነይሩና ኣብ ሕሞራ ነይሮም ሽረውን ነይሮም ውቅሮ ትናይ ውቅሮ ብጣዕሚ ጠንካራ እዩ ነይሩ ትናይ ጉጅለ ባህሊ ማለት እዩ ድሓር ከምቲ ኩላህና ንፈልጦ ድማ ብጣዕሚ ብዙሓት ደረፍቲ ብዙሓት ተጫወትቲ ሙዚቃ ሕዝብ ዝሽሞም ፀዊኻ ክትውድኦም ዘይትኽእል ኣብቲ ቦታ ንሱ ዝፈረዩለውሞ ኣብቲ ሙያ ጋዜጠኝነት ስእሊ ስነ ጽሑፍ ዝተኣሳሰረ ልኾነ ብበዝሒ ትሪእሉ ኣሎ ንሱ ጥራይ ከይኾነ ህፃውንቲ ቆልዑት እውን ዓበይቲ ወለዱ እውን ንኣብነት ኣሹ ንእሽተይ ቆልዓ ኮይኑ ገጣሚ ገለ ኮይኑ ንፈልጦ ሕዚ ዓብዪ ደራፋይ ኮይኑ ዘሎ ማለት እዩ መንሽ መንዘን ዓባይ ሰበይቲ ዘለዋ ሕዚ ደራፊት ኣብቲ ከባቢ ዘለዋ ማለት እዩ ብጣዕሚ ዓባይ ሰበይቲ እየን ግን በቃ ኣብ ቀረባ ጊዜ እንደርፊ ጀሚረን ድሓር እዚታት ክትርእን ከለኻ ዝኾነ ፅዕንቶ ዘለዎ ከባቢ ምዃኑ የሪአካ ጽቡቕ እዩ ተዝስርሐሉ ብደንቢ ክጠናኸር ተዝግበር ብዙሓት ሰሙያ ክፈርዩሉ ዝኽእሉ ስለ ዝኾነ ኣብኡ ዝነበረካ ኣስተዋፅኦ እውን ምእንታን ተኸታተልትና ክርድኦ ኢለ እየ ብጣዕሚ ብዙሕ ኣስተዋፅኦ እዩ እሞ ካብኡ ናብ ጋዜጠኝነት ክጀምር ከለይ ነርኺ ኣብ ድምፂ ወያነ ያው ኣነ እውን ልዝክሮ እዩ ምናልባት ንተመልከቲ ተዘይኮይኑ መዓስ ጀሚርኸ ይብለክን ብሓንቲ መዓልቲ ስለ ዝጀመርና ግን ዝነበረ ኩነታት ክንዝክሮ እየ ደልየ ድምፂ ወያነ ያው ተወዳዲርና 9 ዓመተ ምህረት ኢና ኣቲና ትናይ ውድድር ናይ ገለ ጥቅምቲ ከባቢ ይጅምር ነይሩ ግን ተሓሳስ ከባቢ ያው ናፍቲ ትካል ኣቲና ሽዑ ድምፂ ወያነ ናይ ጋዜጠኛ ሽመይ ይፅዋዕን ብጣዕሚ ብዙሕ ኢኻ ትሰርሕ ኣብ ውሽጢ ፍቕሪ ነይሩ ናብ ድምፂ ወያነ ተሰማዓይ ሚድያ ነይሩ ተኣማናይ ሚድያ ነይሩ ድምፂ ወያነ ኢሉ ወተተባሂሉ ኢሉዎ እዩ በቃ ሓቂ እዩ ኢሉ ዝኣምን ብዙሕ ሕብረተሰብ ዝነበሮ ነይሩ ድሓር ናኡ ኣቲኻ ናቱ ኣባል ብምዃንካ ዝስምዐካ ክብርን ኩርዓትን ነይሩ ብጣዕሚ ማለት እዩና ብጣዕሚ ሕጉሳት ነርና ፀጋ ዋላ ኣንስኻ ካልኦት ሽዑ ምሳና ዝኣተው እውን ድሓር ዘሊልካ ከዓ ናብ ማይ ከይተኣትን የለይ ከምኡ ዝበሃል ነገር የለን ኣነ ይዝክርየ ኣረጋዊ ኣፅባሃ ክላ ፍረኮ ጎዝ እያ ዋላ ቅድሚ ናብ ድምፂ ወያነ ምእታዋስ ኣብ መድረኻት ገለተን ብነራ እያ ኢሉስ ሓደ ፅሑፍ ኣንቢብ ኢሉኒ ኣቴ ተገምገመሉ ሓያል ገምጋም ይዝክር ኣነ ትበቅዕለካ ተፈቲንካ ክትሓልፍለካ 3 ወርሒ ኢና ሰልጢና ትዝክር ኢኻ እና ኣቶ ፍረ ባዕሉ ፍረ ተስፋ ሚካኤል ስልጠና ይብና ንገዛእ ገብረ ስላሴ ሽዑ ጎበዛት መንበብቲ ጎበዛት ፀሓፍቲ ጎበዛት ገለ ዝነበሮም እኹል ስልጠና ሂቦም ድሓር ትፍተን ይፈልጡ ካለው እኮ እዮም ትኽእል ምዃንካ ግን ጎበዝ ኢኻ ምስ ተባሃልካ ኢኻ ናብ ስቱድዮ ተኣትል ብጣዕሚ ፅቡቕ ነይሩ ፅቡቕ ባዕልኮ ትዝክር ተኮይንኪ ሓደ ወርሒ ዝወስድ እዩ ነይሩ ስልጠና ወርሒ ሙሉእ ቮካል ናይ ድምፂ ኢኻ ጎረረኻ ክትገርሕ ባዕሉ ሓደ ወርሒ ሙሉእ ኢኻ ትስልጥን ነርካ ኣነ ሕዚ ዘይፈልጦ ዝነበርኩ ናብኡ ኣትየ ዝፈለጥክዎ እንታይ እዩ ድምፂ ዝግራሕ ምዃኑ ተፈጥራዊ ድምፂ ኣለካ ዋላ ጎበዝ መንበቢ ክትከውን ትኽእል ርዲኢት ዘለካ ግን ክትገርሖ ኣለካ ክትለማመድ ኣለካ ዓውልካ ንበይንኻ ብደንብ ጌርካ ክትለማምዶ ኣለካ ቶንካ ኩሎም ነገራት ክትስተኻኽል ስልጠና ወሳኒ ምዃኑ ድሓር ከዓ ዘንበብካዮ ባዕልካ ተመሊስካ ሰሚዕካ ባዕልካ ንባዕልካ ምግምጋም ዝበሃል ነገር ብጣዕሚ ዝስርሐሉ ዝነበረ እዩ ነይሩ ቆንጆ እዩ ነይሩ ሽዑ ስታይ ዝገበርናዮም ስለዚ ስልጠናታት ብጣዕሚ ፅዑቕ ስልጠና እዩ ነይሩ ዝኾነ ጋዜጠኛ ተኣትሎ ሓደ ካብ መምህርነት ኢላኣትሎ ወይ ካብ ካሊእ ሞያ ኢላኣትሎ ታለንት ኣሎ ተሰጥኦ ኣሎ ግን ምስተና ድምፂ ወያነ ፖሊሲ ኣካይዳ ክፈልጥ ስነ ምግባር ክፈልጥ ብኣውሩ ድማ ዝተገርሐ ድምፂ ክህልዎ ይግበር ነይሩ ብጣዕሚ እዩ ድምፂ ወያነ ሽዑ ዋና ነገር ትትመሃሮ እዩ ዓብዪ ነገር ነይሩ ዓብዪ ትምህርቲ ቤት እዩ በቃ ትሰሓል ትብረድ ትግምገም በቃ እዚኣ ጎዲላ እዚኣ ከመረ በቃ ድሓር ትጥንቀቕ ባዕልካ ንባዕልካ ንክትሃንፅ ንክትመሃር ካብ ካልኦት ንክትመሃር ትፅዕር ተንብብ ፅቡቕ ስራሕቲ እውን ይስርሑ ነይሮም ብፍላይ ኩናት ናይ ኢትዮ ኤርትራ ኩናት ምስ ተወልዐ ድማ ሓደ ዓውዶ ኩናት ተወልዑ ብዙሕ ይፀናሕ ግን ከም ነባራት ጋዜጠኛታት ኮይና ኢና ንሰርሕ ነርና ኣብኡ ፍቕሪ ነይሩ ትውዕል ትሓድር ኣብኡ በቃ ከም ገዛኻ ደስ ኢልኩ ኢኻ ትሰርሖ
ስለዚህ ድምጽ ወያነ ዝሕለፍክዎ ህይወት ኣነ ብጣዕሚ ዘስተማቕሮ ብህይወተይ ውሽጢ ንዓይ ዓብይ መሰረት ዘንበረለ እዩ ዝገልጾ تذكرت هون كفر شعو بفلايفتنا خوينات إثيو إرترا أبزنور اللجزء دارجا نايدم صويانا حيلي حد يوم ناي إثيوبيا حيل بحرية يقولوا حد يوم دم ثلاثة كفلا سراويت سلزنا ورا مبل ثلاثة أربعة كفلا سراويتيا بمال تي هندي نايس عقمي يقول صوانيرام جنبار دم صويانا زولوا والنيرام بتعمل بزح كينات دحر كينات ناي الجرس سممعنة مستفاد سما ياو بعد ما إثيوبيا تفريدا زينا نيرو دحر حزب مقالة شعو معلتز بمولون عبدن صوياني مسيو بالله عز تحيزو بقى نبين عين السمعتات نيرو كاب حلنا خاي خدوي تسبس قاب كندينة ميديا زهبو كبري يريئكا حقنا مزراب شو تنقاقون نيريو عب حزبي جيغا خيتفصم زي كون نجر كيتحلف برقص تناي ميديا نصانس زبحال صقم زنبره حزبون زلو بقليلون قلطفنا زين قرفون ديو اسو تشغر كم زلو خوين ግን استخاله متن ግን حزبن تا يدليل كان ختدامصو مفتانات نيروم ጽቡቃት ናይ ህዝብ صقم ዝድስሱ ናይ ኢንቨስቲጌቲቭ ፕሮግራማት ነይሮም እሶም ንሶም ጽቡቅ ተደማጽነት ዝነበሮም የምና ወዝሕለፍናዮ ህይወት ጽቡቅ ነይሩ በጣም ካኡ ናይ ኣብ ኢትዮ ኤርትራ ለነበረ መቸም ናይ ኢታይ መቆረር ከልዕልና ሲልና ይንሐልፍን እስኪ ሽዑ ዝነበረ ማለት ገና ሓዳሽ ይኽነርክን ሞያ ጋዜጠኝነት ይኹን እምበር ትጥበብ ሒዝኺዮ ዝመጻኺ ብርግጽ ኣብ መምህርነት ካብ ብቁልነት ኾን ዘመጻ ግን ድማ ሓቀይት ኺናት ምፍጣሩ ሓደ ግዜ ማለት ንጽቡቅ ይኳ ከይበልናዮ ግን ድማ ብዙሕ ልክትሰርሕ በጣም ብዙሕ አጀንዳታት ከህልውኻ ይገብር ይሐቂ ሚታይ መቆር ከመይ ነይረን after ግዜ ንሱ ኣነ በጣም ክስታይ ዝገብር ቶም ቀልድታት በቃ ገና በመንግስት ዘይተዋሃበ መግለጺ ነት ሕብረተሰብ ምንጋር እንዲዩ ብሽሽቁ ነይሩ ምስና ኤርትራ ዝነበራ ኢታይ መቆር ቶም ካልኦት ቀልድታት ነይሮም ህዝብ ብፍቅሪ ይሰምዖም ነይሩ ታ ሙዚቃ ናይ ቀልድ ሙዚቃ ክትጅምር ከላ ዝኾነ ሰብ ናብ ሬድዮ ዘሎ ተጸጊዑ ሰምዖሉ ግዜ ነይሩ ናይ ሽዑ ዝነበረ ወለዶ ሽዑነ ዝነበሮ ብጣዕሚ ዘስተማቕሮ ነይሩና ብጣዕሚ ጽቡቕ ነይሩ ንሳ ጥራይከ ኮነት ኣነፍቲ ግዜ ንሱ ናይ ሬድዮ ድራማታት እውን ነይሮም እንዳውም ብዙሕ ዘይተዛረብናሎም ንኣብነት ስውር ማዕተብ ዝብል ብግዛቸው ግርማይ ተደሪሱ ብሬድዮ ዝኸደ ሬድዮ ድራማ ኣብ ኦዲየንስ ዝነበሮ ተቀባልነት ፉል እዩ ነይሩ ማለት እዩ يذكر حد جزء قدام أنا دحر ساعات اسمه راح يتمدى بنيرة مساسيت مالتيو كاو بركة تبهال الدخوي نون تواسعت يفتح قال دمت أي كأيرة سلز صوت سنوركو على إتاي مكور وعلاو فروين مخاني بزح سوي فلتن قال فروين خويني مدرخ زمر راح زلهم تمدى بزساس زلهم دحر عمود داتا أفتح تاريخ توم سب جزاس سب عين سويتنا له حنتو قال اللاتهم أفت جزاد ما سرحتني على واحد ود اللون تودي كفتم سب أستولد يبسركي تحرتهم كل تقول عتيم زفقروا دحر تاريخ زيبك تفقيرهم فقر جميرهم جلز بالدراما يخدموا متأرشة جود عند سمونا وزول در في لايقة شو ما علت دويل الزصرفني سب أنا كم عين الزصرف تصرف يفلت كيم يجر كي حوات فقر مسريتهم كود عند سمونا وزول در في تدرفيلو ولتشابيلني بتاع متقبلنا زنورو بزحت نيروم ناي راديو دراماتات سلازي طبب نيرو ارت نيرو هذه بزح كيزي ميدياتاتنا زلو تاع درق ولا بوليتيكا كو وازي خا تقربو تخليخا شعوكو بير بوليتيكا ينيرو جن بقلدي بقطمي شو صحف نور قطمتات هزي تغراي بمولو صحف ديقاتولو اما علت 300 زخون دبدابيتات يمصو قطمي قلبتي صحفو عبيتي صحفو معلم يصحف مالتينا تغراويتي زلو ناي طببنا جلن كلت نميدياتاتنا دمقتيو نميدياتاتنا مزناقعيو نميدياتاتنا بتاع متقامايو حزب خرح كخلو ميدياتاتنا زمقنا ميدياتات هو كندي سبيو راديو عديقو شعو راديو زينه راديو انا ذكر حد غزي مچم ملس تبل بزح ነገር ካተስታውስ
زين عود كهلي خيلي وزنولا زلنا ناين إتاي مكور زو وازاتات وازا قلتات كهلي خيلي لكم والعبيت راديو تن بزي سبيكر زلون تشكي مزخد اللخونات ميرو شو طعم نشتات راديو نيران شيئتا أبورسان عدك أنستيو بورصة خاحسكا أخذ خيد كل سب جبار جلا تذكر تخونكا ببيرون كلاتنا بلغة حريدو تجزئلنا نيرو جزئلنا لنا الحر كلها هنا راديو نيرونا كل سب ولا بقدر أركيد كشو عز جبر نور مصنع تستات كندي سبي راديو زكاة تلزول بزح تقطعها لا ينيرو يتناي تلفزيون ناي كلا أكسسون بزح سلا زي نبرة ياو تدمس نيرو تاي ساري خنير خاو دمس يانسكي من لسينا أبدمس ويانا ودي أوتم سولكو كاباخم ناواخم زبل عمد نيرو كاباخم ناواخم زبل عمدي كاب سمعتنا زمصو دبدابيتات ملسنا نبلولو دحرنا يمناسي مدب نايدق انستيو مدب نايس انات مدب دحرفتي كوينات إتير تران دغنا دمها كافتي قلد بتوسخي يبصحن حزب إرترا زبل عمد نيرونا اما علتني 1 ساعه مدب نيرو 1 ساعه معلتاوي مجمريا اتو فر بعلو يجمروا دحر اتو بر يسرحو نيرم دحرنا عيتواهيون نيرت بروجرام نسرح نيرنا بقى بزوحي خازي تدقس بزوحي خازي تعرف كم محبراوي هيوت نصايخا وصايخا تخون كن من عقمخا صبق صراحه تسرح دس يبلك كل غزي تذكرو خلخاون تماهيرولو يلكا تحلف صبقات مدبات يسرح نيرم شو بزوح نجر ملعل مخالنا مستزلنا غزي دحري دمص ويانا ناب بيرو ركب حزب خير خنا شعو بيرو حبريتا هو حبريتا هو 95 عامة مرات عب ملا إثيوبيا كللات ناي بعلن ناي تلفزيون ديبارتمنت كلو أنت جرو أفتي كوميونيكيشن بيرو مالتي دحر تجراي 96 عامة مرات سبات قال نياو توداديرنا قال لي كعا ب هانتينج مزيوم نعمل ورقة تجن كوالتا أي مزي شعو أنا كبدم صويانة توداديرم صقاي علم زبال نيرو نفسي محرو أو زنبرة كاميرا زغل زنبرة كالوتو نيرم تودادي رمزاتو غنا يسرحون اي جمرون دونغي منم نغير يلن كاسيت يله كاميرا يله غزع يله غليله انورق في اتش اس كاميرا مانوال اديتنج غلا نيروم جميرنا بقى انا تودادي رياتي سغا حزي كاب تلفزيون تግራይ سغا زغدف كافتم ناي مجمريا زنبرنا سلسته زجمرنا ياتا تلفزيون انا اني رسكع مچرشا زخدكم ماتي 21 عامت اب تلفزيون تግራይ سريحه ماتي هرشعو ياو تلفزيون دغنا كبيديو كافتنا راديوز فوليو ناي بعلو تفطرو لو مسلي زارم مسلي خاتدلي سلازي حنت مسلن نخنسرح اركايف يبلنا وصينا خيدنا قريصنا مشفن مسلاينا نمص ندام نورق غوزات بزح تمكرو زلوم صقاي علمون كم سلازي نبره ينبر كبيديو نيرون خمنعنا ግን نسرحنا بقى نسرحنا فاينت او بعد ناي تلفزيون ጋዜጠኛ ሆንካ አምሐርኛ ከይተረፈ ክልሎቻችን ዝብል ፕሮግራም ነይርዎ ኣብ ቴሌቪዥን ና ካብ 3 ክሳብ 7 ደቂቃ ቀዳም ድሕር ሰዓት ናይ አምሐርኛ ፕሮግራም ነይሩና حتى عبي رأسنا يتكلم زنبرم سريحنا بمحرنيا بدم بكرنا أمبينا نسدد أمناي أمحرنيا برنامج يحلف ناي بعل زسرحنا له جزء نيرو أو دامت بمحرنياس بعل الدالينا بتجري سدينا شو تلفزيون إثيوبيا بتعمل أنا قد نيرو دحر حزب تجريس بقربوا مالتيو كاب تلفزيون إثيوبيا مزي بفيلديز مسانيرو تجري شو دحر مستحرة سب بقربوا هم كسر رح نكلها بتعمل زقلل بقربوا هم كتسرحهم نجارات صبون يرو كبين يرو ناي تلفزيون تجري الجمامرة نسارحي نبرن لمدي نبرن محيل سبي نبرن نابلن جن بعلون ناتا مهارة ياو تزبزح غازيطኛ ናይ ድምጽ ወያንን ካብ አዲስ አበባ ገለዝ መጽይ ነበረን ካብ ድምጽ ወያኔ خنا ወጽኻት አቲ ካብ ሬዲዮ ገለመለ ና ጽቦ ነሩ ናይ ቴሌቪዥን እውን ድሕሪዩ ናብ ቴሌቪዥን ትግራይ አቲኺ ናብ ኤጀንሲ መራኸብ ሓፋሽ ትግራይ ተባሂሉ ላኡ ክንምለሲና ቅድሚኡ ግን ማለት አሞንጎ ኮይንኺ ብጎና ጎን ተሰርሕዮም በጣም ብዙሓት ስራሕቲ እውን ስለለለው ብፍላይ ድማ ምስ ማሕበር ከየንቲ ትግራይ ናይ ቦርድ አባል እውን ኮይንኺ محبر كينت تجري كم حدا محبر بتعمي تنكرر محبر نكون ناشيل لمات سنسرعات زنبرلو بتعمي بزح نحن زنبرلو جزء اللي ذكر أنا سقطوا من هاللهم محبر كينت تجري كنت إيش كلهم كم بوازع يلو نسقوا عبي جدا يركم شعوه محبر
محبر كينت تجري نخطايشس محبر بحال تجري أستواصو جيريو دحر تتعيشو ناي بورد مرار حكوينا أتو برها هايلة نفسي محرم إن تسفاي سركس هو إن عالم في السها ناي بورد مرار حنيرنا مشات هوين على مشي أفت بيت صحفات نيرونا أبو ورداتات مع رأسات خلت زغن أنا في ربيلنا نمنجست أمينا منجستي عمتاو بجت حيزولنا بجت نيرو سبونسر ندل نيرنا معت ديبارتمنت ساتت عيشنا أنا بزنور كلنا يمرار حق زي كل تجزي مشكي تاكاينا مدرخ شلمات مع رؤوس السحسب عصمويا شلمولو كمل لا إثيوبيا أجايش تعديمون بتأحمد دموق مالتيو كأصل زجبو أزنا برا استقارص مالتيو أفتم زي أنا حقول من خبابي شو عت عمت كوينة ناي حمش عمت زي أنا حقول ناي محور كين تمرار حكوينة بتعم دستني يعني محور بتعم تنكر محور وينيرو بزح سرح تصريحيو ياو بزح مصحفتك تصحفو بب ما يخوتا أب سنة صحف زلو أب قرصي سألتي نخلو زرفي قلطيفو لكمعبل عبي قد زنورو بهوت زلون زحالفون سمويا زتذكرولو كبر زتوهابلو بسوح طباب استداسسلو تجارس سقاب كندع عميق قلتن فلطتن كم زلنا مو كبر خنهبو كم زلنا كنكبابر كم زلنا زترأي لهم مدرخات يوم نيرم محور كين شو بتعم تنكرأي نيرم بتعم دسيبن أبناي دحري لله أبناي إيجنسي مرة خبي حفاش تقرأون قلني توم خالص صراحة تصرح يوم مالتي لنوح عمتوني مثلاً ناي تلفزيون تقرأي أوكي سلازي أبزنا نوح عمت حد ميديا متصنح بعلو مالت ما بزحتينا أب حد عمت حمش عمت شدش عمت تصنح تغلي خاق نوح عمت يخد تصنح نوح عمت تصنح تلخ عندنا بزوح تمكروتات هم للكين تسفاي جبر أفت ميديا الجوار خي استواتسون بقولك عي ويلاقي الحسن أب تلفزيون تقرأي تاي تاي كم من تاي سام من تاي سريح خذوا لسك مجمرة هو من أرلات وطأتنته وندي شعوه عفلتن تجيزي بتعميو تتكمل دونيركا تاناي محور كينتي أمرار حقولنا سرحنا لا جيزي كالوت دجاو بتعم بزح سرحت نيرم نعمنت محور جازيت إني تدك أنسيوز بحال بتعم تنكرر محور نيرو أب تقرأي بتعم زجر محور نيرو نبوزحات دك أنسيو جازيت إني تات كبقعة بزح سرح كسرحة زت تباب إذن ورا محور نيرو توسخناي بيت مخري كتمام قالون أول بيت مخرون نيرة شعو مالتي كل جن جزء نيرو تخلو بقى برنامج موسيقى ساعات مقايل كتسرح عود سرحت تنسرح نرنا قولنا ناي تلفزيون تقرأي حيل سبينا ورن وحداتنا نرنا بتعمل وحدات مالتي جن ليتن كترن شو من تسعتنا ليتي تشعت تسعتنا ليتي قد خيد بقى عبي حلف النتي نيرو شعو أنا اللي كابتهم بتعمل ذكرهم زجر منسي تكذا قدب كمرق كله زي مالتي قدب تكذا كمرق قدام كمرقص حمص سمعنا حمص أقام شت برهانة حلفاي أقام شتي متصمو حنتنا يتكذا درف اللاتهم حق إذا قرصوا نصحيزو متصمو تايبلني صار درف زياسي حلفولنا تكذا قدام يمرق سلازولي قدام كمرق لي هو شعو أبراهام قبل مدينيرو حلفي بيرونا وا دويلا أنت أبراهام تكذا قدام يمرق له تبعيلو وا هو مونتاي نقبر حزي أي سبات نركبو مو انترفيو ناس قال مدب نسرح صبوق موديلي خرخبي شعب مشات زي انجينير نبرا نايتي قلب التعلالشنا مشات سلكو نركب كاومس دول كله تايبلن عاوزيو مخفلنا ومبرسي تاينا كنسرح ندحر كنسرح اينا تولكم تلفزيون تግራይ صباح ليت نكون نخد قاريصكم مصيكم نقدام ولا تركبلكم يبل صبوق ازي مفقاد قال يدل نيرو شعو افقيدوم قال ملب عرب ليت نكو خينا عرب ليت قدميو ግን تلفزيون ኢትዮጵያ ሚዲያታት ማዓት ቅርሽ ተኸፊልዎም በሄሊኮፕተር ከይተረፈና ተቀረጸ በቃ عدل النጋግር ዶክመንተሪ ተሰሪሑ عرب مشات حلفيو دحر كينا نكوليت خينا أوشتو كل استودي صنيحنا قريصنا كاومس دول كله تايبلن عاوزيو مخفلنا ومبرسي تاينا كنسرح
ندحر كنسرحينا تقولكم تلفزيون تقرأي صباح ليت نكون خد قريصكم مسيكم نقدم ولا تركولكم هاي صبوق زي مفقاد قال يدل نيرو شعو افكيدوم قال ملا عرب ليت نكو خيرنا عرب ليت قدميو جن تلفزيون إثيوبيا ميدياتات ما عاد كرش تخفيلهم بهليكوبتر كي تعرفنا تقرصه بقى عدل النجاجر دوكيومنتر تصريحه عرب مشات حل فيه دحر كينا نكوليت خينا أوشتو بكل استوديو صنيحنا قريصنا كون تهيبو منا إذا خم جمرياس كعمتر رشا نتصر حز قدب زقرص وزنور فيديو هيبو منا السحيزنا انترفيو جيرنا بريرنا عندنا تملسنا مسينا ان هيوت تجن قال نيران فيديو اديترات تواينا خوفينا مقاقلنا كل تسلست قال تبتعمل قرم صريحنا وديناس اديس ابابا اينا حسيت نسدد ايربورت نخيدمو ايربورت سبلمينا زي عباته مال اللي عبيك نمن كبلكي اب ايربورت تصبيو خايوم ويكعو قرشم وانت تبهل لافتي ايربورت او احبهم كوسدوا ايوم تحرينا زمنا تلفزيون إثيوبيا دولناها كم زلت سدينا لنا متقبل ومشت حلفكوا كاوكم غيرنا سدينا يا أركي بعتيا كاو مشت مستود زينا حصير نيرق مسقربه تي نحنا دوكيومنتري خيدو عرب مشت صباح يتبعل ناي كالوتنا إثيوبيا ميدياتات زسرحو بروجرام معزي يخلف دحر ساعات كلتا زينا يخلف مشت نحنا قدمنا صريحنا يوم كابي يمصيوم معلم دعم تقريمو مالتي تحر لهم لما عنتو علوم ما يقرصوا ويزي مكنياتهم تزهابنا ود مسلين او استقرص كاب مجمريا اسكا مچرشا بتعم يحجزونا بتعمي منغاغر نيرو ماتيو اسكاب كنتو نيرو فينت حدا نجر كغبر اينتلكا تغبر اخا كلتشحن حدا تلفزيون تግራይ ايجنس مرخه بحفاش مستطايشه نحسه مجمريا يتطايشو تحر حدش عمت مسقل نيرو حدش عمت بروجرام يسرحنا كاون مسقل نسرح بقى تباهيلو كاو اختمعتي اثرفات تاع مسقل تايمو خنسرح إلنا تجنانيقنا كاون كوماندر مولدموس باندها من نيلنايو حزي يحسبن باندها من نيل كايل منن شو عقن تحاور الناس كي باند تاي مسقل كنقرص شي تحاوركم يلهيونا داويت نغا دامنا تبل درفي نمجمرا غزي زدرفلا ابتا مدرخ استفلطلا مالتي تفكر مشات لتقرص مشات لقرص بايا كاو تسفاي سركس دما تسفاي مشات كنقرصس زي تعمفي تياتر فتكا ستايم زلو السو ومبر قلمل عدال ولنا اشي تحاورنا كله طبوق إلنا كاو سجد رهوبت اب تግራይ ነይሩ شعوم سجد عبيت شقز قلنا خمس ماكينه سلازلا خمس ول ساعات عدملنا شي كله لمينا يوم اتيو ناينو كوزي لمينا نمشت تمدرخ تداليو سرحتنياتات من حزنا خدنا تلفزيون تግራይ نور سرحتنيا شعو حزنا خدنا ماتي كم تملكت خوينو مالتي جاميرات ولعو قالو درفتات بتعمل يقرم شو نور درفت እንደገና በጣም ናይ ትግርኛ ደርፊ ናብ ሓደ ምዕራፍ ብራኸል ተሸጋገረልኝ ነይሩ ንግዛቸው ወለሎ ልነور በጣም ልገርም ጋሪጽና መጽና ንጽባሕን ኩ ኤዲት ኬርና ከመይ ዘለና ሕዝኹም ዓይነት አለዶ አይደልና ይፈልጥ شو ግን ዝኾነ ነገር ነይሩ በቃ ህርፋን ነይሩ ደስ ይዝብለካ በቴሌቪዥን መደብካ ከሐልፍ ክትርኢ ከለካ ኖ ንሕና ጥራይ ህዝብ ትግራይ ባዕሉ ናይ ትግርኛ ቴሌቪዥን ሃልይዎ كل ነገር ይስተሓባበረካ ነይሩ ተሓርት ናይ ምትሕባር ውጽኢት ከመይ ጽቡቕ ከም ዝኾነ አንስተማሃር ኩሎም እዋናት እዮም ነይሮም ዝበዝሕ እንዳለመንካይ ነይሩ ጽቡቕ ክዳን ባዕልካ ኢኻ ትገዝእ ከም ዝሕዝ ክዳን ግዝኡ ላይ ገለመለ የለን እዚ ሜካፕ እዚ ግበር ላይ ግዛዕምዛ አይንፈልጥ ንሕና በቃ ክዳን ሓብሻ ተሊና ወይ ለሚና ወይ ናይ ባዕልና ወይ ገዚእና ከም ብጣዕሚ ጽቡቕ ነይሩት ግዜ ያው ከም እንዳበለም ካብ መጀመርያ ቴሌቪዥን ካትኸለኹ ያው በሪፖርተር ያአቴና ብት ቢሮ حبريت خوينا خنطاشون كلنا 96 عام تمرت مالتي دحر 2001 عام تمرت ايجنس مرخه حفاش كطايش كله جن بوانا سنه ላይ درجه يخيدنا كاو كاب بتقلالي قلطيفه اديتور كاو دايركتور كوينو بزح سريحيه اب تلفزيون تግራይ بزحات مدبات بفلاي
أب ناي سنة من محدار I don't know أقل ميديا لوديو يلين أيفلتن سنة من محدار حزس بدرجة دايركتوريت حدا كفلي نيرون حدا دايركتوريت نيرون بتعمز قرن مالتيو أفتر دايركتوريت نسو حموش تشدش مدابات نيرون ناي بيت مخر نيرو رؤسو زخاله ناي نعم نتبزي أماز بالبروغرام نيرونا ويدعى سماعي رخبان هزو تقراين بر تساقماتو صباح كمتس زخ الحدقة بب وردو بب ختمو زلو شقرات زيناتات نقول كلها بيلو يزارب نيرو حارت زغرز قوريصنا تحلف حليفنا يبل نيرو ينفسلو نيرو يزارب نيرو ساب تمليسنا خينا أبي بصحة ندسس نيرنا قلب تكبار زبل نيرونا عموش شدشته بروجرامات مس فتحي بيرو خوينا نسرحو حق نفتح نزبل نيرونا سلازي كم حدا دايركتوريت تطايشو بوزحات ناي سناي من محدار مدبات عليهم حزب ززاربلهم صقماتهم زوقعلو سغاو كندي تخاتاتينا مጨረሻ بصحنايو كساو كندي وصيتاو نيرو قال ነገር ኮይኑ ግን نيرو مدبات نيروم دفرت نيرو برقص بزح غيزي وسر حسب بوزحات حلفت زي كفته يخليو مسواعتነት كفيلنالو ግን صبوعات نيروم دحري ون تمرتاو زبحال دايركتوريت نيرو ضم ناي تمرتاو زخون مدبات او ون دايركتور كوينه ناتون صريحه صبوق نيرو ون ريخا امويا غازيطنينت نبعل خاني هيوت كاز طقمك بزح ነገር نحسك اخا تخيد تمهاريخا بزح سبت لاليخا سلازي بزح استمهار كله اما مጨረሻ حزين اب ጥሮታ ወጽቕ حسب كله ከባብ ድማ ናይ ዳይሬክቶሬት መጽናዕትን ስልጠናን ዳይሬክተር ኮይነ እንዳሰራح ነይረ ቴሌቪዥን ትግራይ ሓጺር ግዜ እዩ ስለዚ ኣብ ቴሌቪዥን ትግራይ ዝነበረኒ ናይ 21 ዓመት ጻንሒት ኣነ ክንድት ዝግበአኒ ኣውፊ ቴሌቪዥን ካበይና በይ ሻጊረዮ ካል ነገር ክኸውን ይኽእል እዩ ብዙሓት ነገራት ክሉ ይኽእል እዮም ግን ኣይቀይርንውን ኣነ ብዙሕውን ካፍቲ ናፍቲውን ኣይብልን ካልኣይ ትውጠሪኻ ከምታ አንተ ዘውግዕካ ዝነበርኩ ሓደ ጎናው ዝኾኑ ካልኦት ስራሕቲውን ትሰርሕ ኢኻ ኣብ ማሕበራት ተኣቱ ኣብ ቤት ምኽሪ ኣብ ገለ ተኣቱ ዘለካ ግዜ ዋዲድካ ትጽሕፍ እሱውን ኣካል ህይወትካ ኣካል ገለኻ ኢኻ ትገብሩ መድረኻት እንተልዮም መድረኻት ትመርሕ ብዙሕ ነገር ስለ ትገብር ዳይሬክተር ኮንካ ናይ ዳይሬክተር ስራሕ ጥራይ ኮንካ ትሰርሕ ኣባና ዝነበረ ከም ሓደ ሪፖርተር ኮንካ ፕሮግራማት ኢኻ ትሰርሕ زيناتات خات تسرح تنببيخا سلازي جيزيخا بأقباب نختقم ممهاراي ونيو يعني تطقيم له حليفه زبلنا حقوسي بتاعمي دس لبليو اب تلفزيون تግራይ ካብ ብዙሕ ቦታ ኢኸ ኸይድኺ ዳም ሓደ ሻዕት ቀላል ተለና ከፍሮይንስ ገጠር ኸይዳውን እዚ እንዳአከለ ይውን ትፈልጦም ያ ኢና ንብል ብፍላይ ግን በጣም صحبه ካብ ብዙሓት ትሕዝቶታት ኣለው እዮም ግን ኣነ ዘይርስዖ ናይ ሸኽ መቁራሕታይ ናይ ደብረ አባይ ዝነበረ ኣብ ዕዳጋራው ኣብ ከባቢ ኣጽቢ ብዙሕ ትኹረት ዘይረኸቡ ግን ድማ ናይ መንነትና በጣም ዓበይቲ አንኳር ዝኾኑ ኢለ ለሓስቦም እዮም ብፍላይ ኣብ ናይ ሙስሊምን ክርስቲያን ዘሎ ብዛዕባ ወጋንስ እንታይ መሲሉኳ ሓደ ኣነ ሕዚ ኣብ ትነውሕ ናይ ጋዜጠኝነት ህይወተይ ዝተማሃርኩ ወይ ብደንቢ ዘስተማርኩ ነገር ከምዚ ኣብ ኢድካ ዘሎ ወርቅስ ከም መዳብ ከም ሓጺን ተቆጽሮ ዝበሃል ትግራዋይነት ብባዕሉ ኣብ ተጋሩ ዘሎ መንፈስ ሓድነት ምትሕልላይ ሓደን ምዃን ባህልና መንነትና ኣንሕናውን ኣይንዛረበሉ ኣይንመሃረሉ ግን ንነብረሉ ኢና ሕዚ ከምቲ ዝበልካዮ ኣነ ሸኽ መቁራሕታይ ካብ እንዳባጉና ንኣሎጌን 5 ኪሎ ሜትር ገለ ውጽኢልካ ዘሎ መስጊድ እዩ ካብ ናይ ደብረ አባይ ዓመቱ ክኽበርን ከሎ ናይ ሓንቲ መዓልቲ ፈላላይ ኣዘላተን ናስ ደብረ አባይ ዘኽብርን ሸኽ መቁራሕታይ ዘኽብርን ሰብ ብሓደ ዝኸይድ ይገርመካ ድሓር ብዙሓት ኣመንቲ ኸይዶም ዘኽብርዎ በዓል እዩ ሸኽ መቁራሕታይ ኣብቲ ጣብያ ሙስሊም የለን መጀመርያ ዘደንቕኒ ነገር ታዩ ኣነ ኣብ ብዙሕ ኣብያተ ክርስቲያናት ናይ ኦርቶዶክስ ብጫካ ብዱር ዝተሸፈና እየን ምቁራጽ እውን ኣይከኣል ይፍራሕ እዩ ንመጀመርያ ግዜ ኣነ ሪአብ ካልእ ይህሉ ይኸውን ግን ኣብ ሸኽ መቁራሕታይ ግን ብጫካ ብኣእዋም ዝተኸበበ እዩ መስጊድ ድሓርዋ መን ይሕልዎ እዚ እንታይ እዩ ገለ ክብል ከለኹ ቶም ነበርቲ ናይቲ ጣብያ
بدم كم زحليو تنجروني وسلازي بزح اسلام مسلم اللو مال دي هول كلو ولا حدا يلني لمني تعاد نسخد كل جيزيس على حدا مسلمين نرنا في الطابع نباراي مالتيو قدم نيرو خبري الخد نبعلك خبري يسخد من يدالو تبعل تموز اللو كريستيان يمزداليو بتعم زغر مالتيو حزر انت اي هيمانوت نتغارو تاي هيمانوت سامنت اتي يزفلينا امنم مرعك نقبر نكلناكو حدا ناي ارثوذكس كمرعون كله عركرسو عرختكو مسلم يمزخون بتعم زغر تمغو بعل نغو بعل عداغارو انا لين حسب عداغارو بعل اتبعت حمشت غيزي خيداي ريسيرش ونسالحيه وممر كلو اب كتما فرويني تعم صبوق مس ناي دق انستيو تحت عدمه مرعن تمرت مقراص انت تحيزو مصنعت تغبر بتعم تملاليس ايه كافتي بتعم زغرمني حدا غنتايو افت خبابي فرق يوم مسلمين كريستيانا تزب بزح مالتي زخون يكون قداي مرعى يكون كريستنا يكون حزن يكون اي حرج سغا يبلا مخنياتهم حنتيا تاتفلا لينا زلاكو ساياتا سغا حنت مادن امتو منتان بتعم هفتاماتس دقم كمرعي بسلسي مرعى زغبر سلسي بحدا معدد حري بب امنتكا بسمعام بسم الله الكا تبلع ناي قنقا غداي يخون شعو مالتيو قنقا يتخون زلا ريا امنتنا يولق خايا ازي عينت لخبر محبر السبس اب تግራይ يلو ازي كندينا واغان هو انتلكا بتعم زغرم عداغارو عطراي خبابي يخونن كون حيك مسحل كمزي كتمصن كلخا انا حد غزي سرحو بروجرام نيروني مرعى بقعتيو مرعى قلت زلداسس قعت تحر كبيديو بتحلو صبا خباب لو يي بتحلو ግን بسغا بستايس لزخونه بقانطا تياغن قعتيا تحر منتاي الى كسرحلهم كلهم قعت ياو بطسمن ببربرن ياتبلا سخا اسلامي كستنا يبلا ስለዚህ حدنم بحد تفلالاي نمصبابي تفلالاي نمصبابسي افلالاي كفطر تسريحو زتفطرو بامنته بالكاس تاعتو نغرات تحبره تسبعلو كن سيروم حبيرو يبل حبيرو يستي بحبر نحن حزن عند حزن كنكيد نكلنا سغا سريحنا قال سريحنا اين نخد حقي او اي كال سلسي خايسكا تخد حرب حباري خاتبل كمزيوم زبولو بتعمو بزحات هفتታት اللونا تغارو انا حزي بتعمي زغرام دبر اباي خيده او زلو كافتا هيمانوتاوي ገለ ወጻኢ بتعمو بزح اماني افتوشتي بصحات بحثوتي زلوو بتعم زغرم حدا عبي ام نيرو عبي ام تاي ديمادي ገለ زبحال غفحيو دحر ابز تحتي غزالو في حيرو مشطوها هبيلو 4-5 سب زحز غزالو ناي فيسبوك ገጽ እንዲያም ናራኹ وديبخي هو كاو قداماي فوق كعلو بعلات حنت عبايهم كويا في حيرمو 4-5 سب نايزم بحثاويان مالتيو شعو كمزلو يلومني زي ما خيسرح والله ميجرك خيد بيزاكم الى افتنا يدق انسيو زعتو خباب سلازنبره حزي كبيديو نمدياو بس مدياي وقلكو يولن كم هبي كم زي الكات غليخا ግን كوصالني تفطر والا نودق نسبر امبر زيا كي اتي وشتا خير اخو ابا خوين ستاند كيسرحكو اي مصني لزي سرح كله قربا غزي خيده نير حزي قدم استوسن حدا خلت ورحي تخبابي كريله مهنياتم دبر اباي ابز كوينات غزي بزحت مناسيات لتጨفጨفو ليو لحزنه كافت اف دغ مقابرات له ناي كلتمي تقل مناسي زخون مقابر قال ترئنا كاب حلنا خا زي يوصو بصحات نغرات له كل غزي غازيطنا كون كاسرحن كلغا ابا خاغن زي ترسعم نغرات له خا انا حزا اشندا زبحال نغر غازيطنا خاب زخون بزعبا اشندا زي سرح كل عمت يلن فصيمه مالتي ويم غازيطنا خوينه دوكمنتر تاسرح حليين مدرخات مري حليين عبيت سبات ازراري بلو ايه امنا شندا بوتاو الى صبصي بلو ايه بزحات صحفات بيبلو سمويا ازراري بلو ايه قلعه خوينون او نارخنا تጫወትኩ مزي بتعم زغرموني ناشندا كبرتات اللو
ممرق صحف خون نايشن داي هو ماسترز كسرح كلخو ممرق صحفي ونابشن داي سريح ماتيو ازي حزقو خلخو صقاو كلهم عامتات دابلكو صنح خونا يشن دا غداي حزي طروታ خوصن كلخو ناي مجمريا سرحي كخون زمرصقو على ازي زفلطو بزعبا شندا مسنا دي نيرونا حدا مصحف صحيفه وديو حزياو ناب حتمتي اتولخو عب زمص زلو ناشندا بعلنا حدا مدمق بعلنا خغور ايله يبل لهمو استراتيجي هو الشندا كتحسن كلخا كمزيوم زول عبيتي بهلاوي بعلاتنا قالك تحسن كلخا بطعمو بزح نغير لو وشتو تግራዋይነትና ጉልህ ዝግል ግን እሱ ይኮንና ነው ጉልህ አፍቶፕ ደቀቅት ሕመቃትና አውም ሮማዕ ንብልሞ ካኡ ትጽቡቅነትና ንኸሐስስ ብዙሕ ጻዕር ንገብሪናሞ እዚኦም ያው ትግራዋይነት ሓፍ ዘብሉ ስለዝኾኑ ክንጥቀመሎም ይዝግበአና ኢለ እዝኣምን ካለ ኣነ ኣብ ሞያ ጋዜጠኝነት ከለኹ ካፍቶም በጣም ዘስተማርኩዎምን ህዝቡን ዝፈትዎም ንቀጻሉን ክሰርሐሎም ይይለ ብፍላይ ኣብ ሕዚ ከፍተዮ ዘለኹ ሚድያውን ዝቅጽለሉ ጉዳይ ምህዞ እዩ ኣነ ጉዳይ ምህዞ በጣም እየ እንታይ ድሽሙ ዝገብር በጣም እየ ትኩረት ዝህበሉ ጸግሽ ዝክሮ ዲኻ ዝክሮን ኣይፈልጥን ግን ድምጽ ወያን ከለኹ ናይ ህፃናት ፕሮግራም ዳሰርሐ ከለኹ ናይ ሓደ ቆልዓ ታሪክ ነይሩ ዝሰርሐዎ ኣብ ሸራሮ ከባቢ ወዲ 11 ዓመት ነፋሪት ዝክሮ ድሓር ወዲ 11 ዓመት እዩ ሄሊኮፕተር ሰሪሑ ካብ ሓደ ቦታና በዓይ ዝኸይድ ግን በተኸባቢ ከምዚ ተወገዘ በወለዱ ኹን ብገለ ካብ ጽሙ ወጻይም ገይሮሞ ዋላታ ነፋሪቱ ገለ ቆልዓው ዲካ ሒዛ ጸዲፋ ተባሂላ ማለት እዩ ሽዑ ዝሰርሐዎ ኣብ ርእሰ እዩ ዘሎ ብፍላይ ከዓ ትቆልዓ ኣይቀጸለሉን በትሽዑ ዝነበረ ጽንቶ ይዝክር ሽዑ ወይዘር ነጻነት ተስፋው ኣብ ፌደራል ኮይና ዓምደኛ ነራ ናይ ህፃናት ፕሮግራም ትጽሕፍ ነራ ሰሙን ናይ ማህስቲ ናይ ዓለም ማህስቲ ተሞክሮ ሰሙናዊ ፕሮግራም ነርዋ ዓምደኛ ነራ ድሓርና ኣነጊረያ ንሳውን እንትቆልዓ ናብ ዝኾነ ደረጃ ንምጽሕ ተንቀሳይሳ ነራ ዶክተር ቴድሮስ ኣድሓኖም ናይ ቢሮ ጥዕና ሓላፊ ነሩ بقربت نيرو مس دمص ويان خستاي زغبر كلتيوم كوينوم زجمروا ነገር ነሩ ድሓር ግን ቤተሰቡ ናይ ተኸባብ ሕብረተሰብን ተቆልዓ ከምዚ በቃ ከም ጎበዝ ፈጣር ማሐዝ ከይኮነ ከምኡታ ጽቡቅ ስለ ዘይነበረት ናይ ሕብረተሰብ ገለ ኣይተጠቀመሉና ሃፍቲ ግዜ ትጀምሩ فولي ፍለት ላሎ ሰብስ ከም فولي ፍጥረት ወይ ካኦም ዝተፈለየ ዓይነት ገርካ መሕሳቢ ድሓር ኣብ ንማሐዝ ዝግበር ምትበዓነ ኩል ግዜ ዝሓምን ምክንያቱስ علمنا بحماقان بصبقان بزحز درجه بصحته زلا بوصيت مهزويا سب بعلو تفطرو يكفطرن كله تفطرو دحر ግን ተፈጥሮ እንደሃለወስ ንተፈጥሮ ንዑ ከምትጥዕም ገይሩ ቀይሩ ናብ ዝሕዝ ደረጃ በጽሒዋ ዘሎ በመዞዩ ስለዚህ ንማሐስ ዝዋሃብ አነ አው ብዙሕ ክሰርሕ ይደሊ ይሰርሑን ሕዚ ኣብ ቴሌቪዥን ትግራይ መዳይብ ዝብል ፕሮግራም ኣሎ ምስ ሳክሰስ ሚዲያ ኔትወርክ ኮንካ ስራሕ كجمر كله جميرون بحبار لنا أو أفتعن الزمرحو دايركتور السلز نورا حزوالا وسعون مسؤوم كوينه يسرح له خويا لم كن يحيش بزحات مهستي كشلومونا مدرخ قوس قال ملا سلز راخو دس يلوني كاو بسترافه جن نهبو كبري نهبو قال يلن وتعمر صريح مس منم بقى سب هفتي زيسي ገንዘብ ይዕዳጋ ይሎ ማይገዝኡን መንግስት ትኩረት አይሁን ኣብ ዓመታዊ በጀትሲ ንማሐስትን ታይ ንግበር ከመይ ጌርና ነሻግሮም አይ ባልን ኣብ ካለ ዓለም ይኸዱሎ ይኸድኮ ማዓት ኣነ ዝፈልጦ ብዙሕ ዝወጽሎ ካብ ሰዓዲ ተዳም ገብሩ ኣብዛ ቀረባ ዝነበረት ፕሮግራም ኮንተር ኢኻ ኮንካ አዲስ አበባ ኣብ ካልኦት ክላስ ዝግበርሎም ዘሎ ክንክን ያው ትንሪኦ ዘለና እዩ ስለዚ ኣብ ትዙርያውን ኣነ ብጣዕም ብዙሕ ነገራት ላሰራሕኩ መጽየ ደስ ይዝብለኒ ኣብ ዝኾነ ደረጃ ከበጽሕ ጉዳይ ምህዞ ይደሊ ማለት እዩና بحدمرو عب تلفزيون تجري زنبرة نسان حيت صبقيهم بمصنحي حجستي أنا بزح تماهير أي أزول سخون لعمت نمتها وسأني حكينا بعلى خي كم زي تجاري تهاتري خلو جلي بلني تماهير اللي إيه من الوسوات بقرشي جمتوا ويخون هفتي أنا بقرشي أكون كنت جمتوا كم توم كالوت بزح هفتي فوقات مكينا جل زلهم زي كلوني خلي وشتغل السنة يعني حجستي حزكم ميديا أبز خفت خلونا أبنت حزنا يوتيوب ملك أميل خفيذخي أوزلو رئيسوتات نامبو خوني رب تعم بزحات جازيتين يعني تلفزيون تجري أبدم زي أنا زلوا أو خالي زلوا فرا ممهرنا أخي
بتعم دس ليه سلازي زبالة أسرح نتبقينا إلو رئيسوتات هابل سلازي بزوح جازيتنيا وني خفريقي بزوح تبابنيا ونفريلا زيبو علو بتعم عبي يستوات أنا أخذ راح لي هونس نتخالي يسوون قدام مس جابير تحجاجيزنا مس ناي ميديا سرح ناي ولك سرح يكونن ناي جروب سرحيو عب راديو يكون عب تلفزيون عب يوتيوب يكون عب جلا ناي ولك أزبحال ناي ميديا سرح يلن ناي ميديا سرح ناي بزحاتيو أنا نسخان كلام حتى نجبر لنا ناي كلتنا أزياء مسانا سمويا كاميرا لو دايركتور إديت معاتيو سلازي ناي جروب سرحيو حزون ندحر دقت حبابيرنا ندحر دق حبيرنا سرحنا انت دقت حجاجيزنا بتعمو بزح نقدر كنسرح نخيلينا كنسرحينا إلى قعاية جمد تصقش حزان انت كم سمعنا هنقركا ياو أبناء من قصة قدس أركوينا بزح عم السريحة مالتي سرح خو جزء دسيلني سريحة يعني دست زي بلنا قوة صنيرية نموساق اللي لينيرو مالتي حزي أبز حز خوينا وصي كمزي أب يونيفرسيتي تمهر نيركا بقى أب graduation كنا سمعك سمعت له بقى فلتأت كورخي بقى حزكو بقيعية سرحك حزية كمزخ جبرية مورال جلز سمعك نجر كم عين سمعتي سمع إن حز أنس كمز بقى بحدش ولا بحدش مورال بزح نجر زرح كويني سمعني كافت زعله فن العلمه ناو تحقق جزنا مس كلنا كنسرحنا لتصفى أزجب أب ناي جازت إني مويا بفلاي أب ناي دك أنستيون تعم تخرت غير خد سرحي أب أخيباتها تابع إديتوريال مانجمنت يعزبك بفلاي مسدك أنستيون ولا نجر أي خلك كم حنت قال إن سيت تطرح يخون نزريك أنا مالت نار إيه وين سوق زول سال حكي نار إيه وين سوق زول الله بعلن كسب زود صح هو تايم سيلوكا هذه أو فلوت رؤية وانا نجار له أفتي نقول دايك أنستيون مالتي حزكو أب حدا ميدياس أب إديتوريال أولاد كندي دك أنستيون ولا بتلفزيون تقرأ توصيدك نبزح جزء بين إنيرة بين مالتي أب مانجمنت كندي دك أنستيون لو أنتلك أو كل ميديا مالتي ولا كان صراحة ما مرنت ولا حرشة ولا بتعنا ولا بكل مالتي سلازي تنايز أوتها معرنت قداي of course لو تتطلعوا كاب جزينا جزء خفت نايك أدم كنت تزيد اللي يكونن بقعت سلازي بالناديو يكونن حزون تنايدك تبعتيو تمكحت زبال تنايدك أنستيو تحت النت زبال تمحبرا وصعنتون قال ملتاتنا يبع الاستواص وهالليو شجرات الله جن حد جزء زي خلك كان جرك علو نمتاي سقيب الأنا سق ولا بالله مهنياتهم سق انتي لنا بعلى أيو صح لكم أنا بأيو نقول إياه سلازي تنكير كا بزح جزء ونايدك أنستيو برنامج سلاز سرحكو أم نايدك أنستيو بتعم بزحت برنامج سريحة إيه عم تحيز سريحة إيه إديتر كوينة متحبابريت كوينة سلازي جنا زي تقرفو زي تفتحو قداس سلازلونا نايدك أنستيو قداس تنكير كام سرح كلمة مار سلازي بالنعينا أوكستيا إذا دقنا زي يوتيوب بس ملكام الخيا ملكام يا قجورة إذا حسن تاي ملكام مالت هذه أبزت تقوله زي تفارخة مسجو حافو مس منقفو مس فريو إذا فارخ كا تسريو بزيكا كدان له قابل له طلف له زون كلهم كدا حبشانا أما خل مفتل الله زام الشجاجريت مالتيو ميديا مش شجاجريو دلجيو إتا أفتا مش شجاجريت وش أفتا مفتل وش تبن إتا أقول في مخرريت تعمل كمية ملك مالت أفتال اللي زلا بتصف زبالت نزات وتحيزات تخرريا سلازي أنا أنت أيز حسب كحد نجرنا حد نجر ناي عقمي زش هجر نجر كسر رحية زحش نجر كجبرية كابز بزيز النبرة وحفود وحفز اللون نجرس بقى عصري أبيله بستخ على المتن صبغوس إزلو صراحة كسر رحية لسلازي حسب ملك أم يلي لهم ملك أم طعم جلاسي حبايبنا بحلاوي خداونتنا عدنا يفلتي وحزنا وإنا نملس لنا عالم ما بزي سلطنا اللي طعم سلطن زخنا حوارات سب زفترهم تكنولوجيا مكسب حزن صرح لهم طعم يدس لنا كاب قلنا جازيت أجنتنا ينوي حق زي ناس نصحف خلت ختات عين خون ما صحفتون حتى مخيخي خمسة زول كخا مصحف سنة صحف زي جمروا أنا نشتغل عقوين إلى كاي يصحف عبيت مرتحزي عب سلفي نكوكن أتنكلنا عب كلاس نايم حرني عب في الله كركر جزع مزع زبال وبريدات نيرمنا
أو بقى صحف بيلا من باب تعمل الفوتو سلازي كاو جميل لني دحر ياو دعوكم مسكركو بفلاي عب كينت عباهل بزنوار كل جزء ما درف اختبل تونكاس قدني خات صحف تقطم زي ما توص نت أنا خركو خيدة ماتيو بفلاي دما ممهر كوين سرح جمر كل جزء مالتي جميل رجل أنا شو صحفكم ما صحفي زحتمكم صحفات اللو سرحي لي حزيو مالتي يصحف نمسحف نمسحت نمقليل يكون كنت صحف عن حدا حسب تمس انت ترى النس نا ورقه يسفرو مالتي يقمطو دحر سقاب حزي شدشته زقونو استحتو مصحفت اللوني اب توم سلسته ناي عبيت مصحفت يوم زي سلسته قناجو يبل بفلاي عمناي دق انستيو تግራይ مننت زبل حصرت لبولدات ايوم زي سلست قناجو زبل زي مصحف زي منግስት تግራይ مس محور كينت تግራይ كوينو تصحيفهم حتى مسينو مستقمطو مصحفته اوداديرو يحتم نيرو سلازي توداديرو زحلفه استعوته زت حتى ملي مصحفيو سلازي صبوق مصحفي لي از حسب اذا مصحف زيا كم مصحف ناي مجمريا مصحفيا قال من قدي اتبل انا اديرا تسفين بحد خوينا زحتمنا يا مصحفيا مالتي انا صحيفه ودي قال كاتمي لمصحف ناي قطمس دحر سنيت بالغازيطه نيراتا اديرا بطعم غوبز صحافيتيا اديرا مالت بطعم غوبز كاو ابت مصحي يافت غازيطه بصح قطم ري دحري صويعيا أنا خمسة لجازيتني مصحف كتم تدالي لهم مسخ عجوز قد أميتي كابيني لعليخي لذي حويسنا حد مصحف نقول ريليا شيلاتني ما حتى مقال خين الشجري لا أي لك حدا هذا توصل سبونسر كده اللي كأخذت لك إحنا نحتمه شيطان خوف ليليا ما حد خوينا زي مصحفنا مجمرة مصحفنا أي حتى منايا يذكر من رقم مصحفان يصبرها إني أدخلت حجوز عبيتي نايفرس مهورات نيرمنا بمصحف درجة بقطمي ناي مجمريا نيدق انسيو مصحفيا ايوم يلو مناشعو بتاعم قنجو نيرا نقال من قدون كاو سجنيا هصانات مصحفيا بهصانات درجة عصرت لبولدات يوم عصرت لبولدات نبرا نجر يكونن لبولدات يوم عصرت يوم حد تاريخ اللو مول الزبب عقم زلو نبينا اذا حنت رأس ترايم بيبكاون ودو تاريخ اللو زي كباب حمشت عمت زود اللي مصحفيو بطعمو قنجو ايو امناي مشكيت زنبره وددرون ያው ቀዳማይ ወጽዩ ተዓዋታይ መጽሐፍ ስለዝኾነ ሰገኑን ዓባይ መጽሐፍ ያይ ለእዛ ሐስብ ካል ልሳን ናይ ግጥም መጽሐፍ እዩ ናይ ህፃናት ግጥም ሙሉ ግጥም ማለት እዩ ግጥሚ በቃ ህፃውንቲ ብናታቶም ዓቅምስ ተጻፈ ናይ ህፃናት እዩ ጽብቕት መጽሐፍያ ፍዮሪውን በተመሳሳሊ ስዕላዊት ኮይና ናይ ህፃውንቲ መጽሐፍያ እዚኣውን ካለ አለሻ ናይ ግጥም መጽሐፍያ ናይ ቤኔ ግጥም መጽሐፍ ማለት እዩ አለሻውን ኩሎም ግጥምታታይ ሓጸርቲ እዮም ሕዚ ናይ ስነ ግጥሚ بحصير مقر جلاس قالات تطعمكاس مصحف مالتي ولا مساديره تسفايل صحفنا ثلاثه اربعه استللا حصرتيم نعمنت حياسي نقاسي حداسي فواسي ملاسي حياسي قطميا لذي ازيوم شدشته مصحفتي ياو تحتيمم اب عداغا زلو يوم اتا عزي اب حتمت زاتوا زلو مصحف كن ازيا قنفت حتبل ناي أشندا ما خل جرس صحف قوى مصحفية زي أحد تحتي ما ياو ناب أنبفتك تقرب ياو قربا جزء ما نتقبل أنا مش أشندا كبع الخي جميرو نتصاوت كل عاوخي لحال ما يا جازتيناتون زي معوه الخيو بتمرتون ما مرقت صحف زنبرة باستفلا لي ميدياتات ونا قربخي بزعبا أشندا تمستلو ما بزحتو جزء أو مصنعتها صحف تأيوز بل تصنع نجار سلازخنا بتاع معاوي نجاريو إلي حسبيه نايزوم مصحفتي شلمات راح زي خونا جن عدما خمولهم بتعمي بزح شلمات هم للكون يفلت ايه هو ستيل توسن نتقسم هو كافتم مالت بزح عامد كتسرحن كلها بزح شلمات تركبي خا بزح مسكر ورقه يلو تودادري خا زيهم كلهم اب استفلالي اوان توداديره
ዝተዓወት كلهم ንኣብነት እዚ ናይ ማሕበር ከየንቲ مشكت ناي مشكت شلمات يوم ازي ناي محبر كينتي ززبلكوخا مصحف زيون زتعوت كل يوم ازيتات حصرت سلطناتات ناي مسغانا ورقتات بزحات سلازخونو بيرو غداي دق انستيو ثانك يو زولو ناي متابعي ورقتات يوم زيون بمولهم حصرت سلطناتات ونلو تم زبزحو ناي شلماتن ناي ثانك يو زولون يوم حد غزي اب ريحفتو مويا اندحر هاليخا كستاي تكون انديخا سئل ولا يودادر ان حد غزي اب سئل توداديره كستاي زغبر كل غزيو نيرو اب بطعم بزحات مدرخات كلهم مزرزار بطعم خبيديو سلازي طبويو غوبز تباهلكا كتشلم كلخا كتتبابع كلخا مورال يسمعك ازي حزي كافتم ناي مجمريا شلماتي سلازخونتيا اب ايرترا مجمريا ممر كوينم ممر ناس مش جمركو بدرجه كللس ناي سنه صحف وددر نيرو ناي مسرته تمرت مخنيات بمغبارسي سنه صحف وددر تغيرو بريدو سميعه تحر صحيفه خيده توداديره تحر اشنيفه تشليمه قرش تشليمه مسكر ورقه تواهيبه مالتي مجمريا ممر كوينه سرح زجمر كل غزي مالتي زياتهم نعيي بطعم يوم عبيتي ترجم زلوم يوم سلازي بمحبر ممران تግራይውን በበዓመቱ ስነ ጽሑፍ ያወዳደር ነይሩ አው ተወዳዳሪት ኮይነ ዝተዓወት ኩሉ ዝተሸለም ኩሎም ሓደ ግዜ ቢሮ ትምህርትና ህፃናት መዝሙር ይዳሉ ነይሩ ናይ ህፃናት መዝሙር አለ ሓንቲ ካሴት አለ ታ ትምህርት ትብል ካሴት አውን ተወዳዲረ ያው ካፍቶም ታ ካሴት ዝሕተሙ ግጥሞም مستحተመሎም ሓንቲ ኮይነ ዝተሸለምኩ እዩ እዚ ሕዝን ባዕሉ ናይ ብስእልን ተዋስኦን ተወዳዲረ ዝተዓወት ኩሎም የና ስለዚ ብዙሓት ሽልማታት ወርቃት ክትረክብ ከለኻ አሃ ጽቡቕ እየዘለኹ ሽልማት ኩሉ ግዜ ዋጋ ይኮነን ነቲ ዝሓለፈ ዝረኸብ ዝሰርሕካዮ ዋጋ ይኮነን ዕዳ እዩ ቀጻሊ ተሕዳ ጽቡቕ ሰሪሕሲ አሃ ለካ ትመንገድ ሒዘ የለኹ ክጥንክረለን ዝብል መልእኽቲ ዝሐልፍ ስለዝኾነ ያው ብዙ ደረጃ ይዝርያ ማለት እዩ ያው ኣብ ቤተሰውን ሕዚ ብፍላይ ኣብ መድረኽ መምራሕ ንኣኺ ንፍሮይኒ ትርእት ኣለኹ ንመን የዝርኢ ንጌታቸው ገብረ ህይወት ውን ሓውኹውን ንፉዕ ናይ መድረኽ መራሒ እዩ ኣብ ስነ ጽሑፍ ውን ከምኡ ጌታቸው እንዳው መድረኽ ላይ ረኸበ ላይ ተጠቀመሉ ካባይ ንላዕሉ ናይ ጥበብ ሰብ እዩ ለይ ዝሓስቡ ኣነ 4-5 ዓበይቲ መጽሓፍ ትሕቲሙ እዩ ኣለዎ መድረኽ መራሕ ከሎ በጣም ጎበዝ እዩ ግጥም ክገጥም ከሎ ጥበብ ኣሎ ውሽጡ ግን ብዙሕ ንሱ ኣፍቲ ኣብ ሚድያ ስለዚህ ስራሕ ዲዮ ይደኖ ግን ጌታቸው ጎበዝ እዩ ጌታቸው ጥራይ አይኮነን ሓወይለን አዲስ አበባ ሕዚ መኮነን ገብረ ህይወት ዝባሃል ንሱውን ጎበዝ ናይ ስነ ጽሑፍ ሰብ እዩ ግን ናይ ሕግ በዓል ሞያ ስለዝኾነ ትዛዓበየ ዓቕሙ ኣፍቲ ኣው ዝበለ እዩ ዝበዝሑ ናይ ቤተሰብና ኣካላት ናይ ሕግ ሰብ ሞያ እዮም ኣሕዋትና ዓበይቲ ገለመለ በወሰና ኣነ ጌታቸው መኮነን ናይ ጥበብ ናይ ኣርት ሰባት ኣለና ያው ጽቡቕ እዩ ኦኬ ብዛዕባ ቤተሰብ ተተውግዕኒ ደስ ይብለና ወተለኺ እዋ خلت قلعت اللوني هل تبتعم جوازات قلعت تعمي بتعم جوازات اللي هي زد نقم خلتي يا وتمرتهم ودي تودي انجينيريو بكونستراكشن انجينيرينج مرة أيوم تاقوال كم على يونيفرسيتي تمرق أمس وصلت هاي سرح من قصة أنا أخيتها كم زجبرك كوهرين عينا سلازي بتنات من قد ما عن كيدي ولا كابق ما عن مهار لنا سخي كمان على سرح يختوتوي دنيا وسرح كقاعة نأخذ استيفت الكين عنا أسبوع عبيه خلنا قلنا إحنا نيجل سكن مكريلا ما بنيجل نقدر علم أتيا عوتيا جوبزيان فأتيا تودون تهون سرح تقصيرونا بناي من قصة جالي سرحن بنيجل له إذا سرح سلازي كل يوم بتاع حمي جوبزات يوم نساتهم مرعيا خل تقول وليدا نحجون كوينة مالستينا بصدرة بتاع محجوستي صباح تعمي دس النجاريو أب بزح أب برنامجات قد محزي أم ناي جازت أينتون بزح بوتار إخي هم تلو الخوان
هذا دم ما فتحدش اللي جمر خيون أجر من قدي اللي بلون جمر خي بتعمل دسنا travel journalism هذا أكاليو فليل ولا أنا جرحيس خمس يخلى خصون بزجت أم كيدنا أي حل في جن هاي حنتي أب فيسبوك أب سدد كيان عدنا وريد خير هنا أخي عدنا وريد هذه انتهي مسيلك نخال إسراح قدايا خيدا نيرا نفت خبابيس كع شرار ودبر أباي كيدا نيرا ناي حيلو مرأة حاولتي مستسرحة برنامج صريح له نيرا تخاتات على زغنا مهنياتهم أفتبوتها تصريح سي صبوا يفتستولوا دلوا زعابي اللي بوتها مسرحهم جن ولا بيته سووا الدم دسوا خلوا تحويسهم أبكى تمشرن تزخون نيروسي زيادة رأيي زيادة كبر مرخبة نيرو زبل حساب نيرو أو خوينو أبز خدنا له جزء خلص لسه خيده أفتوشتي أتقال كفتاتين ثم ما تصريحنا ولا نفهم اللي بقى أو الصويل بقى تصريحنا بتعمل عبيد ترجم زلون عنا نتجارو بتعمل ترجم زلون جن كعا كن زي جبرلو من الباتون بتسعون السو بعلوانا ونينوران أنا سكعمت أرشا خيدا نيرس تصريحه بحلم توريزم نون كم كرسي خم جزعي تركوي تم صريحهم زود وناي اسمك لك يجلس حاجة إنيرو بقى تصريحه تمرقه سق إلو ستايز هنا إنيرو تعرف نسون دحمة من نيروس أبز حلا في جزيك خير كله قاعة بزكينات دم اسمع صوت في يلا تقليل بقى ولا حنتي دحر تحزن تري أمه تحزن كم زولو نجاراتنا جرا من قدي بتعمل تقنا خيرك أتصلوا زدلي برنامجيو جرا من قدنا مع التوهي وثنا بتعمل بزحت نجارات اللي زمرو زحجسو ززنا وقعو سلازي جرا من قدي كفتاناي ميديا سرحي حنتي إياه تعمل كم زلات تخوينا انتي جرا من قديون جرا من قدي زرقوكم نجارات نتملكت تيك الربية عبيت نجارات يوم جرا من قدي الخي سمتهم تلنا قللتي مسلوق ندماكو كم تلو الخيو اقرا من قد خات لها بتعمي بيمان بتسقام غازيطنيا سالساي عين له يلبح الحكي هو حز دغر اباي كيده تو مقابر انا كم عينت مقابر فتعف دق كركبي اللي حسوكن 300 مناسيل تقبروا لمقابر تري تزنبر خونتات تحال افتوش زلو حيل سب او زلو تمهارو ينغروخا هززي أنا جازيت عندي كافت خال إزفالين ننتعيو كلهم زريهم دقيقة يكون عبيت نجارات حبريتهم سويز فليك جازيت أني أنتونكا سؤال كاتحالفو أجرا من قد كاتروح من نجارون سؤال كاتحالفو يكونن بفلا عندنا ها استوى زي جازيت أني هون كسر حنك لها عم بزح نجاري خاطر يتستوعل تبلمو ياو زي أمون نايب علوم زخانة ما الاختصاص لازلهم حصر يلهم تتأنا خيرهم كأصليهم طبعاً أب مويا جازتينات كنسرح له زجبنا زي سرحنا يوتولي أنا قرت هاي له بولك أخذ راح زي خنا كم مويا أب مويا جازتينات زي تسرح له إلى أنا خستايز جورو نقد سألون بفلاي بتعمي تجازتينيا بعلو حبيرو كسرح له زول حدا بقول دابيو توديبو نمويو زي سرح يجمريو جن تفريو خاتعك الناس خون يكون نجار تزت انكر نيرو جن عمم معباي بزح نجار مسرح نيرو ببي بيرو ببي ميديو زلو صقمات مقراف بزح نجار مسرح نيرو حيل محلو نيرو سلازي تمحور متياش حدا نجاريو اب تግራይ محور ጋዜጠኛታት ተሎ እዩ ግን ስኒ ይብሉ ስለዚህ ሓድነትና ጠናኺርና ዝኽፈል ዋጋ ከፊልና ብጣዕሚ ጠንካራ ማሕበር ክንገብሮ ይስግበአና ዝብል እምነት ኣለኒ ድሕር ሓቢርና ናይ ቅርሺ ፀገም ይህልን ናይ ካልእ ነገር ምንም ፀገም ይህልን ማሕበር ጋዜጠኛታት ደቂ ኣንስትዮ ከለናኩም ካሜራ ነይሩና ቢሮ ነይሩና ኩሉ ነገር ነይሩና ካልእ ሲትረፍ ድምፂ ወያነ ትግራይ ናይ ሓደ ዓመት ኤር ታይም ሂቡና ፕሮግራም ሰርሕና ንሕልፍ ነርና ቴሌቪዥን ኢትዮጵያ ዶኩመንተሪ ሰርሕና ክንሕልፍ ትዕድል ሂቡና ሓደ ዶኩመንተሪ ኣብ زي دحور بهالتا سرحنا أو أي روعنا نيرنا سقع خندون خنيرنا ماتي تودينا ماتي سلزي حدث جازيتني أخبار زلوا حزي تودي ويخن كسر زلوا زل أمنتي زلني حدا نسوا مالتيو كلاي حزب في الليل نعمتي نخيد لنا ياو موبايل تليكوا جازيتني أخا كل نجر متحواس له بقى تبهلي
እንታይ ማለት እዩ ጋዜጠኝነት ሓደ ጋዜጠኛስ እቲ ሙያዊ ስነ ምግባር ታዩ ክገብር ዘለዎ ዝብል ትፈርሕካ ሓደ ግዜ ዋላ ብሳተላይት ሚድያ ዝቀርቡ ነገራት ዋ ናይቲ ሕብረተሰብካ ባህሊ ስነ ምግባር ድሌት ክትግንዘብ ባለካ ስልካ ማይክ ስለ ዝረኸብካ ወይ ኤርታይም ስለ ዝተኻረኻ ወይ ዩቲዩብ ስለ ዝኸፈትካ ገለስ ስልካ ትዛረብ እሱ ብጣዕሚ ጌጋ እዩ ብጣዕሚ ክዕረል ግቡእ ነገር እዩ እዚኣ ንኽትዕረን ከዓ መፅኡ ክዕረልና ዝኽእል ካልእ ኣካል የለን ኣንሕና ጋዜጠኛታት በዓልትና ሕዚ ከምቲ ዝበልናዮ ማሕበር ጠንካራ ማሕበር ተዝህልወና መተማሃርና መተሓጋገዝና ነርና ሕዚ እውን ዕሪና ክንሰርሐሉ ዝግበአና ኣብቲ ከባቢ እሱ ዘሎ እዩ ዝብል እምነት እዩ ዘለኒ ብዙሓት ሚድያታት ኣለዋ ሲቲዝን ጆርናሊዝም ንብሎና ዓብለለ እዩ ዘሎ ማለት ኩሉ ሰብ ካሜራ ኣብ ሞባይሉ ስለ ዝሓዘ ድምፂ ስለ ዝቐረፅ ኣጋጣሚ እውን ስለ ዘጓንፎ ጥራሕ ዘጓንፎ ነገር ብምሉእ ናብ ሚድያ ናይ መቕራብ ኩነታት ኣሎ ብተወሳኺ ድማ ኣብ መንጎ እዚ ኣክቲቪስት ንብሎ ነጠፍቲ ናይ ማሕበራዊ ሚድያን ናይ ጋዜጠኝነቱን ምትሕዋሳት ኣሎ ኣነ ባዕሉ ጋዜጠኛ ገይሩ እዩ ዝሓስብ ማለት እዩ ተሰልሰይቲ ብጣዕሚ ጋዜጠኛ እየ ዝብል ሰብ ኩሉ ክመሃረላን ክፈልጣን ኣለዎ ኢለ ኣነ ዝኣምነሉ እምነተይ ማለት እዩ ክብሪ ጋዜጠኝነት እውን ከይሽርሸር ምእንቲ ድሓር ናብ ዘይኮነ ደረጃ እውን ከይንወርድ ናብ ሚድያ ስለ ዝኣተኻ ስለ ዝተቆፀርካ ናብ ስቱድዮ ኣትኻ ስለ ዘንበብካ ሓደ ሰብ ኢንተርቪው ጌርካ ስክሪፕት ጽሒፍካ መደብ ስለ ዝሰራሕካ ጋዜጠኛ ኮንካ ማለት ኣይኮነን እቲ ሙያ ዝሓቶ ብጣዕሚ ብዙሕ ነገር ኣለዎ ዕላማ እውን እዩ ሙያ እውን እዩ ጋዜጠኝነት ማለት ፕሮፌሽን ኤንድ ሚሽን ዝብልዎ ነገር ኣሎ ስለዚ ብዙሕ ዓመት ስለ ዝሰራሕካ እውን ኣይኮነን ቁፅሪ ምቁፃር ዓመታት እውን ኣይኮነን ስለዚ ብጣዕሚ ኢና ክንጥንቀቕ ዘለና ክንለማመድ እዩ ዘለና ካብ ሕሉፍ ክንመሃር እዩ ዘለና ናይ ሰባት ፕሮግራም ክንርኢ ዘለና ሳይንስታ እዩ ዝብል ተባይታ ዘሎ ኩነታት ከዝብል ዓቕምና ንምዕባይ ናይ ባዕልኻ ዓቕሚ ባዕልኻ ንባዕልኻ ምምሃር ዝብል ነገር ክስታይ ፀግሽቲ ዝክር ትኾንካ ቀደም ድምፂ ወያነ ኣቲና ሓደ ነገር ምሰንበብናዮስ ኮፍ ኢልና ቴፕ ነይረና ንሓቀ እቲ ኮፍ ኢልና ንሰምዕ ድሓር ዋይ እዚኣስ ከምዚኣ ኮይና እንደገና ከንብባ እየልካ እንደገና ተንብብ እቲ ናይ ባዕልኻ ሰሚዕኻ እዋ ስለዚ ከምኡ ዓይነት ነገር ኣነ ዝሓፍኮ ስክሪፕት እስኪ ፀጋው ኣንብበለይ እስኪ ኣርመለይ ተበልኩኻ እስኻ ፍልጠትካ ትውስኸሉ እምበር እንታይ ይጎድለና እንታይ ይኸውን በቃ ሓንቲ መዓልቲ እንተንቢብካ በቃ ኻው እንድሓር ጋዜጠኛ ኢኻ ዓይነት ኣመለኻኽታ ስለ ዘሎ ኣብኡታት ዘሎ ነገር ኣነ እንተዝዕረ ደስ እዩ ዝብለኒ ፅቡቅ ፍረ ኣብ መወዳእታ እስኪ ሕዚ መልቀም ዩቲዩብ ኢልክ መፂእ ከለኺ ንሕና እውን ኣውራ ሚድያ ኢልና መፂና ኣለና ኣውራ ሚድያ ከመይ ትከታተል ኣለኺ ኣውራ ሚድያ ካብ ሽሙ ጀሚሩ ማለት እዩ ኣውራ እዩ ኢለ ኣነ ዝሓስብ ፀጋው ይኹን ቶም ካልኦት ምሳኻ ዘለው ሰብ ሞያ እኹል ተመክሮ ዘለኩም ተሳሒልኩም ኣፍተን ዘለዋ ናይ ትግራይ ሚድያታት በሲልኩም ዝመፃኹም ኢኹም ስለዚ ቶም ናይ ሙያ ጋዜጠኝነት ስነ ምግባር ዝሓቱ ስነ ምግባሮም ዝሓተቱ ኣውራ ትቁልፊ ትዋና ነገር ትትሕስቶ ካብኡ ትትሕስቶ ሰምዓ ንኽረክብ እንደገና ኣቀራርባ ተኸቲሉ ተንስጋብ ሕዚ ተሰሪሐን ዘለዋ ፕሮግራማት ኣነ ብጣዕሚ እየ ዘንቀን ብጣዕሚ እየ ረውየለን ካብኡ ንላዕሊ ዝበለፀ ማለት እዩ ከም ዝስራሕ ይኣምን እየ ክስራሕ እውን እዩ ስለዚ ተሓጋጊዝና ፅቡቕ ስራሕቲ ክስርሑ እዮም ኢለ ባዕላ ጋዜጠኝነት ሂብኩማ ዘለኹም ክብሪ እኮ ቀሊል ነገር ኣይኮነን ስለዚ ጠንኪርኩም ቀፅሉ ያው ናብ ዝሓሸ ደረጃ ክንሸጋገር ድማ ይኣምን ፅቡቕ ክብረት ይሃበለይ ፍረ ብጣዕሚ ይቐኒየለይ እዚ መደብ እዚ ቀፃሊ ክኾን እዩ ክቡራትን ክቡራን እናበልና ናይ ጋዜጠኛ ተመክሮ ምናልባት ካብ ካልኦት ሞያታት እውን ፍልይ ዝበለ እዩ ምክንያቱም ብጣዕሚ ብዙሕ ዓዲ እዩ ዝርኢ ቶም ፊልድታት እውን ተርእናዮም እኮ ዳርጋ ኣብ ኩሉ ፍልጠት ትሕዝ ኢኻ ምክንያቱ ትረኽቦም ሰባት ባዕሎም ናይ ዓለም ተመክሮ ተንብቦም ስለዚ ብጣዕሚ ዝተዋደደ ብዙሕ ፍልጠት ዘለዎ እዩ ክሳብ ሕዚ ከምኡ ዓይነት ነገር ኣመላኻኽታ ይነበረናን ንቐፃላይ ግን ከምኡ ጠናኺርና ክንቐፅሎ ኢና ናይ መጀመርያ ጋሻ ክቡራትን ክቡራን ናይ ኣውራ ሚድያ ብምዃንኺ ብጣዕሚ እየ ተሓጒሰ
ክብራት ተኸታተልቲ መደብና ከምቲ ዝተኸታተልኩሞ ጋዜጠኛ ፍሮይኒ ገብረ ህይወት ካብ ተመኩራ ኣብ ናይ ጋዜጠኝነት ኣብ ናይ መምህርነት ከምኡ ድማ ኣጠቃላሊ ኣብ ህይወታ ዝነበራ ተመኩሮን ህይወትን ያካፊላትና ዘለና ብርግጸኝነት ብጣዕሚ ብዙሕ ነገር ክነልዕል ምኽኣልና ብሓደ ግዜ ንውድኦ እውን ይኾና ምክንያቱም ካብ ዝመራሕኽዮም መድረኻት ካብ ዘለውኺ ናይ ሕብረተሰብ ተሳትፎ እውን ብጣዕሚ ብዙሕ እዩ ኣብ መጽሓፍቲ ዘሎ ቁም ነገራት ኣልዒልና እውን ካሊእ ብዙሕ ነገር ምበልና ነርና ይኹን እምበር ሰዓት ገዲብና ስለ ዘሎ ንሎማዓንቲ ኣብዚ ክንውድኦ እሞ ኣብ ቀጻሊ ግን ተመሊስና ምንራኸብ ተስፋ ይገብር أو يقني لي أورا ميديا بتعمي إذا مسجن كبرتي هذا اللي أخبركم سلا تسوعكم مني بزجات أمزي سخا حد سبيخة جازيت إني أكون كات صرح كلها بزح حجازن دقافن سلا زلك حسب تقولون بزجات أمزي أنا كمسجنهم زد اللي أكلتون اللو كان ممكن نلعب كلن نزنوح عمتها تعوني كوينو مساي مسرح تيزنورو حاجة جينا عند سرحنا لازم أنا كمسجن كبرتي هذا اللي كبلي دلية كل أي نجار عندنا دمها بفلا حزي ميديا خفت سرح كجمر عايزوخي يلوم أبغوني كوينهم زحجزوني زتباوعن سبات اللوم بفلاي أيت أببة ونه أيت هايل صادق زبالو انتهي ماتريال لك انتهي الحق زكي عايزوخي بمبال أبغوني سلازلو بتعمي كمسكن بتعمو بزحات اللو بمورال بستفل علي نجار زحجزني كله تسوي خام مبال سلازي كالجن أورا ميديان كلهم حجزتين عايزوخ بهالتين بتعمي زمسكن كبرتها بالله مو تخطاتلتي مدبنا أبناي فرة يوتيوب ملكم يوتيوب بمتاون بزح نجار كم نجار ترخبوا لسلازخانة سبسكرايب لايك شير بمقبار خلاتنا كنت حواران كم دما بيتسب كنخوان يجبا ينانبل نايلهم معنتي تحسوا أبزي ودينا لنا أورا ميديا أورا سباتن أورا حساباتن زقر برلو مدبي كسب حزي خبابي سانشدشنشح سبسكرايبر زلوا أيو أورا ميديا يلهم أبي يوتيوب بإنجليزيان بتجريان ترخبوا ناتنا أورا ميديا أيو بأورو إنا متينا سلام كنيات